اوه ايها المسعفز. والله فاتتكم اللقطة شباب، والله فاتتكم. والله دي بخترع خلعة. هذا هو امرأ. أولادي أولادي هذا ما يموت. اقتلوه قبل ان يتكاثر. اقتلوه. سوف تموتون قريبا. ابرنا لو نفلت سوف اخوي هذا ليس تموتون اسرع يجرنا قريبا. بالشهر. اي والله لو نفلت. وخر راح اخليه يجاوب. اها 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 شنو؟ انا ايش تدري اخاف وين؟ هذا يقول شيء بدون يسيطر فيس علينا كم ما مرة ادري، ثانية. اعتقد الفيس كم هو الجاي يخرب لي الموضوعية. انا اقول له نطفر بالريش اي أنتم والله راح يسيطر بعثات علينا هذا. الموتى. ما بينحل راح يسيطر علينا هذا. أنتم بعداد ليش ما نبلغ عليه؟ سوف تموتوا أولا. نبلغ عليه منو؟ الشرطة؟ وانت أي مطلوب. مو انا اللي بلغتك بلغ. وين هم نزلوهم جوا ولا شنو؟ وانه شاعر او مجنون. اقول لك تعال جيب هذا هم جوا. تعال. كم واحد؟ اثنين؟ اي اثنين. تعال خل. يا اطفر اخوي عاو. ان يا ماكو شباب. ربنا فتحت الكام. اي والله حرام حرام، بس لما فصلت النت. تسوي لي سحر. يظنون تسوي لي انهم سحر اخوكم. انتصروا ولكن سوي لي سحر يجب اخوكم. أن تعالج الماستر أولا. من ايه؟ منو؟ ماستر. ماستر. جقاير. نعم، يجب أن تعالجه أولا. الماستر نايم على بطنه، شلون امد ايدي عليه؟ جسمي كزبر. يجب أن تذهب وتقطف من الشجرة. زين يجب ان نلوث الماستر عن اسمه. لا يمكنك إنه لا محصن. تتدخل يا حمق. اقول لك مولانا ام السحوره. ابو السحوره اطفره ايش تعطيني؟ اعطيك ها؟ اعطيك قلادة الحظ. قيادة شنو؟ قلادة الحظ. الحب؟ الحظ. وين الحاض. نعم. حلو. استخدم الرقم 29 حلو. في الأقمار وستربح. والله خلينا نجرب والله. لحظة. شرطة وين يا أخي؟ فين؟ ناخذك في الدرابين لك يشوفوك ذولا. يشوفوك يعني. هسه منين اصلا؟ منين اصلا؟ بس ايه؟ خليك هنا خليك هنا. ماك احد. طب هناك.
سو ساوند تراك طيب والله. هو شلونه فلتر كريتيف كومنز. ارجع لماتي تيلي بوم. وين سد البرد. حلو. خلنا ناخذ القلادة مال الحظ. ثواني فاتورة ثواني. يابا يمي الفاتورة يمي انا مولانا هذا. روح يقلبك قرد. تمام حياتي. حبيبي. الحمد لله على السلامة. بس وين روح بس خلنا نحشي. روح بس عندنا يلا. وين هالقلادة؟ نقعها في الماء وبعدها انقعها وين؟ في الماء واشربها؟ وبعدها اشرب لأنني الماء الذي أحمق؟ يأتي منها. وصيادة ماكو ويا الحص هذا نصيد بيه فخاتي؟ إلا سيجيب لك الحظ. مو داني العب صقله. يلا تعال. هم ادفاعي. تمام. بس خلي ادب هذا في شيء يخاف. اعوذ بالله. هسه ابول عليهم. غرفة عملية. بس مرخصتك تطلعي. يلا امشي منه. ايش طبقكم؟ لا ولا يابا ما بدنا شيء نزقيكم بدنا نطقطق عرمل جوا. ايه ها ابي حالة شنو؟ لك عاوش. تعال اقول لك عايش. يلا امشي. خبر. تعال. المشي لك عاوش. هذا درباك بلقط لا تزلق درباك. منا تي على الخط. هذا الخط الابيض امشي عادي. هم على الخط الابيض. لا تنايمنا ولا اين هم؟ هناك الحمقى هناك في البار. لا يا الكعبة. انت معي لا تخاف. يعيش الماستر يعيش ماستر. الذي تفعله ماستر جندهم ماستر. لا حجندي. انت الان تحت سيطرة المونستر واسمك زعبول يا ابن لك عاش يا أورانج ذبحوني دخيل الله. لبست مسعف زربة. الحقني الدين. تعرفين فيه. لك يطفر يا ايتها الحمقاء الصغيرة. وأجندكم جميعا واحد تلو الآخر. وأنت أيها الخالدي اذهب وتزوج تلك الفتاة. يا فتاة ما ادري بيزوجني ساحر بيزوجني حتى الساحر بيزوجني. ما انت بس هيدا ملاج من المستشفى دخيل ربك ارحموا امنا لا نغمض ما رايك عيوننا. بالنومة على البطل؟ سوف اقتلك انت. شوفوا لنا ملا يقرا علينا. ذكرني معون. بالشرطة جاب رقم الشرطة دق على الشرطة. دقوا على الشرطة والله دقوا على الشرطة. جاب رقم الشرطة. قلنا ذني جدا من ترفق لا السحارة. هو هسه ثواني هذا منو هذا جاب رقم الشرطة. انا اسمي معون. سوف نشقكم. خاشوقي. هذا من هذا. انا يا الماستر. شباب جاب رقم الشرطة. شنو؟ ثواني ذني نفس الاصوات ثواني. هذا عزرائيل. هسه انا فرزل لك ما قال خلها اوكي تعال اسمي معون. اسمي ماستر. تعال فرق هنا. تعال. منكم ما عرفتوها. انت منو؟ ودوني المستشفى. عرفت ايه؟ منو هذا؟ تعال خذ
أسيطر على عقولكم جميعا. هذا تويوتا. هاي التوشه وهذا من هنا هذا من اللي عندك فوكس اللي عندك. هذا ابو اللي عندي ابو فاكس الحباني. وهذا إيه، وهذه تويوتا. هذا فوكس فوكس. هذا فوكس البيت. اللي بيدي فاكس، وهذا اللي عندك منو؟ لولو سوف هذا ألعنك بلعنة خاصة. هذا اللي تحت لولو. تحت منو؟ توشه. هذا تويوتا. هذا منو؟ لو تويوتا. سوف أجعلك لن تنجب الأطفال. منو هذا؟ لولو لعنة خاصة والله. اي صدق هذا قال منو؟ له بس اشوف لك اياه منو. تعال انت منو؟ مين زربوشة مين زربوشة اسمعون. تعال لو تعرفه منو. تعال مد ايدك عليه ولا هو؟ والله خلينا نشوف شو هذا. وقف طلع الماوس بعد شنص. كرشت اللعبه بعد شنص. أوي. ما ادري هيك انه قبلها ما ادري. مسعف هيك عرست وجهي. مسعف. فلتطق هو حاسبته. شنو ببجي هو شنو؟ والله طلع الماوس. ايش عليه ولا طلع؟ ولتحترس ماكو بيرو الحاسبة. ما يقبل ايش. دوس الت وكنترول وش اسمه ابن ماستر. ماعون. شفت ماكو؟ مسعف. يا ابو ودون على الجهد اللسان انا اطول من عندي. يبا خلينا نقطهم بالحاويه شباب ما يصير تعرف عليه، ما تدري من الصوت، ما يصير. يكرم الله ابو طبر وكلولو. وشنو يكرم الله خير يعني؟ خريطية ملتوية. الله يطيح حط شني منه ويسره. خليكم عايشين. سوف يحل عليكم اللعنة. صار سربة مو مؤثر. شوف راس خايف. سوف يحل عليكم اللعنة. لعنة الذباب. بس يا طيه الهاي. ان يحيى. مسعف شو ليش تسوي فيهم معي؟ والله؟ نبلغ الشرطة سلمهم الشرطة هذول. لن يأتون. انتهم سوف يموتون في الطريق. وجع ساحر. رخ سوف اطير. فرفر التليفون. سوف تموتون. هذا قاعد يتحول. سوف تموتون. يا الحصان. هذا عزله هذا بالمجاري خليه. يلا سوف تموتون. يبا واحد يشيل الفرس اللي عندي. لن تقدر. وذاك بحر في الزوجة خلط. بلغت الشرطه. لا يمكنك لمسي. العفو سوف ألاعب الغالي على الغالي. يعني شنو قصدك الشحاطة؟ يلا تعال خلاص ما عندي ما تلس عوره. بالخيزرانة، اي بالخيزرانة. خليه يطلع منه اي. اعطيني شوي خليه يطلع منه اي. اعطيني خليه يطلع منه الجني. اوي ابن ماستر. اطلع يا يني. داشق مالكتي شي اسمه ملاكمة. خلاص اسمه تعال. اقول لكم بين الصوت. شنو شفنا صار ساعة. شو معناها نطق؟ هو هذا اليمي هذا يطلع. قصة فاتورة عمار. ماكو صوت. وقف فاتورة. انا ما ضل كل شويه ريب واحد كل شويه قاعد يموت. الحقنا. ما تخاف على حق. ينزل عاد. ما ينزل. يا لولو. يا متشل. وقف. متى ما وقف. لما توقف راح اسيطر على عقلك. اقول لك لا يا الله. ايش تم السيطرة على عقلك. هدني ايها الذيب. كافي وين مو كافي. كافي ما ترس حوره ما الحرمل.
من امه هالتسحراني ماستر. ثواني يلا لا. راح كنك. ثواني. انا بس اشوف والله انا ما اسوي شيء. يعني لوت مرة لوت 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 لوت. لا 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 احد يطب لا لا عاد ما لوت بالنسبة لي، انا ما علي يعني. انا بالنسبه لي راح منو اصور هذا؟ شادو بلاي ان انا ما ملوت شيء. ها طالع منو هذا؟ والله كذاب. لا فكاك عندك اخ كذاب النغر كل شيء موجود. الطبر منو هذا؟ الطبر حاخذ الطبر. من هذا الدجال؟ اعطيني اياه. لا وانا ابو توبه. لا عوف عوف. ماشي عمي ماشي. والله ما اخذت شيء وسترها لاختي. هات عمي. فك الكلبشه مالته حتى ليش تقول. بلا خلينا نشوف. قام ماخذ من عندك شوفه. تشيكي غراضك عمي من هالسيف. تشيكي ده تشيكي غراضك تشيكي لا خلي وجهك. والله لو فيطر عليك والله. يسيطرون علي انا لا مضيع حظي. وينهم جنودي؟ بس نشوفكم والله. ما اطفر. معون. نعم. بنذهب فقد الرجعنا بالشبشب بنذهب نستجمع رجعنا قوانا. تعال يا أصبر. المعون تعال. اصبر. فليأتينا لاوي. فليأتينا لاوي الملعون. لأشقهم دولة. سوف أجعلهم وصلتين بس اعطيني السكينة ارحم امي. اين انت يا لاوي؟ دواخري. واخري منو؟ تاج راسك الماستراني. احنا ننتظرك اوكي؟ تعال معون. خابير. نعم. الماستر موجود. نحن تعال ماستر تعال. تعال احنا قدامك تعال. ماستر ما هي الخطة؟ نجند جنودنا وننتقم من هؤلاء الملاعين الحمقى أين هم جنودنا؟ أين هو السكريتي؟ يم أين هو السكريتي؟ سوف نقتلهم جميعا. نقتل في دربونة. نعم. هم بلا. أين أنت؟ سوف ألعب الغالي على الغالي. كرم الله. أين أنت؟ هم بلا. أنني في الملكية. إنه ابن ماستر. هل غيرت ملابسك؟ أين لماذا في الملكية أيها؟ الملكية مع اشلع وبلع. صاحبي. تأتي الآن. لا يا مولاي. غلط. تأتي الآن. ايها الخاشوق. لا. أريد تغير أقتل ملابسك. كلولو وأنا اسمي معون. أريد أقتل كلولو. إلى أين؟ إلى أين؟ نعم. لكي نكبر ولكي نسيطر على هذه المدينة الصغيرة. بعمرك يا مولاي. يا أين أنت الآن يا مولاي؟ أنا في الثالثة. سيطروا على عقل هذا. أنني قادم صلوخ وأطير بعض الفروخ. نعم اسرع أيها الفارس. نعم أنني أسرع مولاي. نعم. بس سيارتي وين سيارتي؟ أنا رجل. أنا لست ببنت. كلولو. نعم. لا تخاف انظر إلي. الو. باوعي. اقول لك. باوعي لا تخاف تعال. ضلعي.
ماعون ابن القرى ماعون، أين هيبتك؟ عارف عليك. تتحول ويانا لو لو تموت. ما تقدرون تموتوني. وش ما هي قاعد ايش يسمونه؟ ماستر. نعم. انه يأبى التحول معنا. إنه يأبى التحول؟ نعم. فلنقتله. تعال. لا يا الله. تعال. تعال. أين هو؟ أين هو؟ تلك الجهة، هناك. أين هذا اللعين؟ أين هو؟ أين ذهب؟ لولو لولو كلولو تعال لا تخاف. من عضك؟ لولو كالو لولو كلاليلو لولو كلاليلو لولو لن نؤذيك، تعال قليلا. تعال لولو تعالي نذهب ونستمر. لا لولو أين هو؟ لقد قتل صاحبنا، لقد قتل ماعون. ماعون وين ماعون؟ ماعون في حصل ماعون. ماعون ماعون أنا قد عصيت، صارت شرفي. ماذا حصل؟ إنه الذيب الدو. قتلك الذيب؟ نعم، ابن ماستر اللعين. يا أريد بعض من الرأس الفئران. أريد أن أتناول. ليس لدي رأس فأران، ولكن لدي أسنان المعزة. تأكل القليل؟ نعم أقربشه قليلا. نعم أعطيتك. لا، فأنا أقول بجد. نعم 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 تعال. هذه هي القليل من المعدة. القليل من. نعم. لا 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 لا. نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك. خيولنا جاهزة. غير ملابسك ولنقتل هؤلاء الملاعين. ومن أين آتي بالأرقام؟ ستكفروننا في هذه الليلة المباركة. سوف نعطيك الأرقام أيها أنا سوف أعطيك. لا تعبون. عليك لا عليك. هيا هيا بنا، تعال. أين هو؟ يا طاعونا يا صغير يا مسكين. دفكة مع شعر. مسعف ورانا، مسعف ورانا، مسعف. ارحموا يا أمي.
دكتور ذكرتكم هذا مو دكتور، هذا طارق من هذا مو دكتور، هذا دودة. ليش كذا هذا لقد مت يا خوات المنجنيق. كذا. لقد مت يا خوات. تعال. إن هذا طيروا بنا إلى المشفى. لن يأتوك. أمك لو موجود. لن يستطيع أن يمسك بضرر. لا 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 غير جني. يا هذا اي خلوه انهاش، خلوه انهاش. هاك مسيف، خلوه انهاش. دير بالك منهم لا يسحروك. واحدي بدا مال اسمك قسما بالله بس دقن شو اسمه. أرميني ماستر معود. نعم. أرميني. ولأنها أنواع توجد فيها الشريطية، توجد بها الأسكارس ومختلف الأنواع، ولكن التي عند ذيب فهذه دودة البقر الشريطية. دكتور دكتور بعض من النقاء والدوار الشديد نتيجة السؤال. حسن وين انت؟ دكتور حسن تعال، لديك هنا واحد مصاب هنا. عالجني ايها الابله. والله ماكو. أخ يلا روحوا بدلوا، ما خلصتوا دخيل الله. يا بغير اعالج اختي. عالجتها لاختك. الله فدوى قلبك رحم الله. هذا شلون ولا؟ عيب تعال عيب. هنا تعال. بس وخر عنه. دفكوه عاد دفكوه. هذا قاعد يدود ترى. مولاي أغير لك ملابسك. هيا نحن في خدمتك، نحن تحت امرك. هيا بنا. اسمي ابا كالة الخشعمي. أبا كلا نعم. الخشعمي. نذهب مشي. فعل ما يقوله الماستر فحسب. اركضوا. راح يوصلنا. ما تكريت يا خراب الشرف شلون يركض. يما على غضب الساطع. نعم يا ابا رنا. اين هو؟
سيارتي انا وين خليتها جماعة؟ سربوس. والله سالفة هالقدوسة والله. نحن سكارى. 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 ايها الملعون اصحى. نعم. اصحى. نعم. غير ملابسك كيف يعطيك شعبود الملابس لاوي. نعم نعم نحن في خدمتك. تعال. كم؟ أظن أني لا أملك الدراهم. أتظن أنك طمست هويتي ومحوت ذاكرتي ماستر. نعم. عبثا تحاول تعال. لدائر أنا نعم يا معون. ما رأيك بتشغيل المشعوذة والشعوذة هنا في هذه السيارة؟ عندك مفتاحها؟ نعم. السافل الحقير لقد خدعتني، لا عندك مفاتحة. ارتشاب. يا ابن القندرة. ما أعرف. اوه ماستر. كاو هذا معون. هذا قم بتشغيلها. سوف أندمكم. وش رايك؟ اسرع يا ماست. لا تشتغل. على شوف هذا تعال لا يسحرك تعال. شلون قاعد؟ اعطيني شي يسمونه. ماذا؟ بدلوا دخيل الله. الماذا؟ انسحر ابو الاحمر انسحر. مع معون أخبرك سرا. معون سوف نقتل كل بشر في هذه المدينة الثالثة. هل تفهمني؟ سوف نقتل كل بشر في هذه المدينة الثالثة. نعم. إنهم قد قتلونا ودنسوا هيبتنا وسمعتنا. سوف نقتلهم وهذا سر لا يمكن. نعم. بالحافلة معود. الباصي. يحيى العدل. يحيى العدل. يحيى العدل. مسيطرة على ديب. المسيطر هنا. نعمكم. ديب سوف تذهب الآن وتقتل أصدقائك. ابن ماستر. هيا ديب اقتلهم. ابن ماستر. هذا أمر. ابن ماستر.
ابن ماستر. اهلا بعودتك. نجندهم الآن. صمامك بنجاح. روح بدل. روح بدل. تعال معي يا ماستر، تعال. دقيقة يا لاوي. نعم. أحييهم بتعاويذك. ماستر. هل تستطيع أم فقدت المهارة؟ لا، ماستر يا معود. نعم. ماستر دولي. نعم. نحولهم. نحولهم. نأخذ أملاك يا هذه. كلولة ويا آرال سوف تنضمون معنا. شئتم أم أبي. تروح انت يا كلولو. لولو لا تخالف الأوامر. لا تموتون. اقتلوا. لا يا الله. لازم تنضموا معنا الآن. انضموا معنا شئت أم أبيت. نحن المنتصرين في هذه تعال تعال. ليش ما غيرت؟ ليش ما غيرت؟ ليش تعصب الماستر؟ أخ ليش اني شريت يا اخي؟ هل تنوي الغدر بي؟ ماستر. ماستر ماذا بك لولو؟ هل تحول أو لا؟ لو تحول سوف اخ الله. نعم سوف يتحول. سوف يتحول. لا لا لا. أرجوك تحول. عليك العباس عليك اتركني وشاني يغرب عن وجهي. سوف يتحول وسوف أرجع له الذاكرة. سعيد. تحول كلولو. انظروا إلى لون ابداعة عيوني. امك تحول. ابداعة امك. تحول. يبدو اننا وين شو اسمه؟ مضطرين لاستخدام. نعم. عملية. لا عالجه هنا. لا تستطيع يا معول. لا شو يسمونه. مسلم ما يخاف على حياته. عاد معون. لا استطيع يا معول. معون. لماذا لا يصعدني؟ اللي يصعدك يصعد. انا عندي 2 متفنشين راح اجيبهم المستشفى. وين صارت فيني الدنيا وين؟ انزل قلبي يا معود انزل. اسكت امتثل للأوامر. سوق عليك كيف؟ قتل مسعف والله نفسه. مسعف ضايج. تعرفوا وياه؟ ماشي خلاص. مضربوري؟ عندي احساس. لا مو سبب فرح متهنين بالثالثة. ماستر هذا لأجلك يا ماستر. خايفة النت اللي راح نبلعها. احسنت. اصعد يا ماستر. احسنت يا معون. سوف اصعد يا ماستر.
روحي ماستر العفيفة. والله حوذا لو ايش من ضعافون الجبناء. تبلل منو بعد؟ فلنسيطر على اعطيني اكل بسرعة. نعم. اكل يا عراق. راحت إن الساحر لا يقول أعطيني. هاتي لي بعض من الاكل يا آتني هاتني تعال. اعطني. تعال يا خاشوقة أعطيك معون يا معود. معون انزل. أنا ابن من؟ انت ابن ماستر. من هو ماستر؟ ماستر هو قائدنا وسيدنا في هذه الدنيا. أين هو؟ أنا لقد مات. هل تريد أكلا؟ لنحوله. حوله. هيا تريد تحول. بعض من الأصابع الضفاف؟ لنحوله معنا. لنحوله. أيها الجنود، أيها الجنود الشرفين، لدينا تمثلوا. مهمة. امتثلوا الأوامر، السيطرة على الأولى. ليس لديك غير خيار يا خالدي، فأنت محاصر من جميع الجهات. أنت محصور. فهذا فهذا هو قرارك الوحيد في هذه الدنيا. أنت خلقت لكي تسمع أوامر الماستر. وماذا اسمه؟ هذا اسمه هازوقة. هازوقة ولاوي وماعون. وما اسمه؟ لنزعفه. وما اسم الذيب؟ معود. يبا هيا نزعفه. هيا. يجب أن تعبئها بالوقود. نعم صحيح. ما هو الوقود؟ ماذا تعرف عن الوقود؟ إنه مادة يتم تكريرها، يتم استخراجها من قاع المحيط أو من قاع الأرض، وثم يذهبون إلى أنابيب وثم تتكرر وتذهب إلى ديزل أو بنزين أو غاز. كيف لك أن تعرف هذه المعلومات؟ فكنت أسكن في بئر نفط في طفولتي. يومكم من يوعد الموت. ليس لدي فلوس من هيك من تعال لدينا دراهم. أعطني. دم. لماذا أعطيك؟ فالأسهل أن أبيعها أنا. إنني أقول كثيرا. وين كمان؟ ما الخطة يا ماستر؟ السيطرة على الأولى. ماذا سوف نفعل الليلة يا بيكي؟ ينضموا لنا أو يواجههم الموت. بالله عليك يا ماستر، تم تعبئة الوقود. سخ خذ يا ماستر، وأنا لا أملك المفاتيح. هيا. يا حموضة. أين ذهب ذاك التكريتي؟ إنه سافل وخائن. أين هم؟ بغاتي نفس بغاتي مالتي ها؟
يدفعون. انت محصور. انهم يتبعون دين جديد. نعم بنفسر نعم. ما سيارتك أم عربتك أم طيارتك لا أعلم ما هي لن تساعد في هذا. تساعد. إلا أن تساعد. إنها بطيئة ولكنها جميلة. أين الذهب؟ إنه ما أمامنا. أسرع أسرع يا ماستر. هيا هيا. لقد ألقوا القبض عليه. آي لا. آي. والله ابن ماستر خوش ابن ماستر. الوليد يموت. حولوه. على ماستر. أسنبق لا جنبق لا بنبق ساتا. صار فيها جنبق. جنبق راح تتحول يا خالتي. سوف تنضم إلينا شئت أم أبي. هذه بأوامر. إلا سوف من تنتهي قريوش من حياتي. قريوش عن ترطوش عن ترطوش عيطوش جورج اسطاخ اش مختاخ مش لماخ مش ليمون الله. طاغوت. افترض أنه تحول أليس كذلك؟ انا خازوقه. صلصوخ صلصوخ فكوني صفوخ. هيا يا خازوق. خازوق الملك. هلا بك يا يرتدي الزي الرسمي. هيا. يرتدي زيك الرسمي يا خازوقة. يا الله. دبلة. أين سيارتنا يا عراق؟ هذه هيا. لنأخذ بعض من الدراهم من البنك. هل لديك كريم كارد؟ عيوني مشكور. لدي عملات معدنية. نعم. ليس لدي. معظم ما شاء الله حتى سيارتكم خايسة. نعم. أنت خازوقة. خازوقة لا يهتم بالسيارات. خازوقة ما هذه نحن الصور لا اللي نعلم. وراك؟ لا إله إلا الله. أدري. مشعوذين مسحسريات. شنو الصور؟ معودين. نحن لا نعلم ماذا هذه الأمور. نحن لا نهتم بهذه الصور. نعم. يعيش ابن ماستر. يعيش أين ذا؟ ابن ماستر. يا لقد ضم إلينا جند عظيم. كم الرقم؟ اكتب. ارجع من شلون الوراء أشغل هاي فهي الأغنية؟ قريبة. اوقف. أغنية تخوف.
ايش بيها انت البيت؟ اقول لكم انشلبوا شلبت الحاسبة. شنو اكلت اليوم ميبس والله ما ادري. كوبي رايت؟ شنو كوبي رايت؟ على شنو؟ لا الاغاني كلها ما بيها كوبي رايت، لا تخبلوني. اليوم شكلت والله شلون فرحت انه اليوم كلت قرمشات وبعدني جوعانة تاكل. لك مو انتي حاسبتي الجي بي يو 100% جاي تقرا عندي. بعد دخولي اخبط غيره. حاسباني ثاني عرفت في البيت. ما الذي حصل؟ انا اصلا سلاحك بس يجي ابو وجهك قلت له اوكي. وما يصير متكرر. لا تقتل اراز، لا يا معود ماستر. من الذي قتلكم؟ انه الدودة وطن. وطن الشاي. شقه. أين هو؟ ليه شقيه شقيه؟ أين هو هذا السافل؟ أين هو؟ صح. متى يشع الظلام والنور؟ سم. لقد زهقت. يلا هسه لازم يبدلون بعد. نطلع الضوء. مشعوذين لقد طلع الضوء. ماذا تفعل يا ماستر؟ خزيتنا. بل أنتم خزيتوني. هل شخص واحد يقتلكم؟ سكتي. لا تقتلوا معون. لا تقتلوا معون. تدخل الله. معون لا تقتله. حول ماستر. اقول لك جيب واحد خلي يصلي عليهم شغله قبل ما تعالجهم. اللي اكتبها يعني صار ما بدي اكتبها. قاعد اصرخ بالشمس، قاعد اصرخ بالشمس. تعال مو فامباير تعال. بعد فهم الموضوع غلط. سوف أجن. سوف أجن. سوف أجن. في وين؟ في وين؟ لا حول. أخ. الذي حدث هنا. معود. ما ادري اذا في احد مات لا هو لانه صار رمي هني ما ندري هذا. لقد قتلني كلولو. من اللي قتلك؟ واخر تعال مني تفضل هذا اللي قتلنا. من اللي قتلك؟ عمار. فوكس. فوكس. ايه السلاح راح اعبر علقه والامها. ها؟ السلاح. انا معي انا معي اللي طاك ابو زهراء ابو رنا. لا سيارتي والله غاليه. انضموا الينا يا كلولو. دخلت يا اخو دخلت. الله القرآن ما قصدي.
آسف، فقط ابتعد عني، فقط عني. يا كلولو تعال معي. جنده. ابن ماستر. لقد شعت الشمس. لا اله الا الله. سوف تختفون. سوف اجعل الدنيا ليل. معقولة. رول بلاي. ماستر نعم. طفينا بس انا وياك، انا وياك يا ابو شامة. لهم. اصبر معنا فوكس، معنا لاوي. أين هو لاوي؟ اصبر ماستر يا عراق. من هذه الجميلة؟ أيتها الحلوة. إنها من هذه أريد أن أحتسي العصير بل أشرب من دم. نعم. لا لا غلط لا غلط. الله انلاصت. ابا ماكو والله هيك زربه صارت. اكرم الله ما قصدني. إكرام. سؤال، ليش هام عبالي البوت ما يرجع يقتل من جديد؟ عندكم بوت تلعب ببجاني ها؟ فلننتظر لاوي. ماستر متى تشع الشمس ونذهب إلى البيت؟ نعم. غيبة أم تشع الشمس؟ متى تشع الشمس؟ تشع أم تغيب الشمس؟ تغيب الشمس. ما أدري، المهم شو وقت نروح؟ نذهب من الآن، فالسفر طريقه طويل. عاد أين ذهبوا؟ قد ذهبوا لأضمام الناس آخرين. ولماذا أنت هنا؟ لأنني أنتظرك. أوكي. ماستر أين هو دكريتي؟ فقد سافر لأنه ملك الفشل. وصاد إنه البيض. نعم. وصاد هلا بشرف. ويش وقت نوصل؟ وبابا قتل ماما وماما تخربطت. ليش؟ أعطينا بعض من المشاوذة والموسيقى الشاوذة. لأين أنت ذاهب؟ سوف تعلم عندما نصل. حسن حسن حسن. انتبه إلى السواق والقيادة فإن الأرض زلقة. اشتغلت الموسيقى؟ لا فعندي لا. أعود. نعم. هل اشتغلت الموسيقى؟ ما دا سمعت. يبدو أنه قد تم تقفيل كل شيء. لنلف رأسنا وننام. نلف رأسنا وننام؟ تسوقوا أنتوا، سوقوا. معون. نعم. هاتي لنا ببعض من الموسيقى الشاوذة. نعم. يا معون. هنا يجيني. أرجع لها هاي مالتي محموضة.
ماذا تضحك؟ إنه لمكان عريق. نعم هلا من شدة الفرح أضحك. نعم. من شدة التفاجؤ. نعم، المفاجأة. فإنني متعلما في مكان لا يتعلم به إلا الرقي. إلا من؟ فإنه باب الشرقي. باب الشرقي. الشرقي. الباب الشرقي. نعم، فإن الشرقي بمعنى الآخر في لغة الفصحى تكون الشرقي. لا، إنه يلقب بباب الشرقي. شرقي يا لا يا معوض تغلس. يا معوض يا معوض. أنت تعلمت هذه اللغة الواقعة؟ الواقعة؟ نعم. لقد تعلمتها تحت سكة الحديد. اوفو عليكم السلام. اوفو بس خلي هاي ولا اسوي الهاي. اصبروا اصبر. كانت هذه الدجاجة وهذه الدجاجة تهوى نقرا في الليل. ماذا؟ في الليل. في الليل. نعم. وكان هذه الدجاجة بنت الدجاجة. نعم الدجاجة. نعم. أسألك سؤال يا معو. نعم. بسمع النقاش ايش قال. من تواجد أولا، الدجاجة أم البيضة؟ هذا السؤال الغبي. البيضة. فالجواب المنطقي هو البيضة يا عزيزي. لأننا الجن نعرف كل شيء في هذه الليلة. نعم، ولكن فهذا السؤال ليس شيء صعب علينا. نحن نعرف جواب مسبقا. أعني بيض. نعم. ولماذا؟ هل أنا بيض؟ البيض قيل لي إن معنى كلمة البيض أنه الأسطورة والإنسان رجعوني على أغنية أحسن لي. يبدو أن ماستر سوف يلعب الغالي على رأسنا. خزيتولي. لماذا يا ماستر؟ لماذا؟ السفلة. السفلة. ما معنى كلمة السفلة؟ وقد كنا عونا لك يا ماستر. لماذا هذا الكلام؟ لقد سمعت بأن هنا سلطة قوية جدا في هذه المدينة، وتلقب بها الشرطة المدينة في هذه المدينة، وتلقب بالشرطة والداخلية. ما رأيكم لو نريهم من أسيادهم؟ نعم. نريهم من أسيادهم. وماذا عن المصيص؟ ماذا عن المصيص؟ ما هو المصيص يا فلندخل يا أبو ماستر؟ نعم، فلندخل إلى المركز.
نريهم من هم أسيادهم فقط، فنحن لا نلوت ولا نضرب. لا أنصح بهذا. أرجوك إنه واحد. أرجوك. إبليس. يبدو أنه لا يوجد أحد يا ماكو أحد. ورسيات المواطن. لماذا ترفع السلاح علي؟ من ماذا يرفع السلاح علي؟ لا تخاف. نحن مسالمين. ضم سلاحك. ضم سلاحك، انت محصور. حسنا، هيا بنا. ارفع نفسك، انت محاصر. نعم. هل انهزمت هوت؟ لقد انهزم. بالسلامة، بارك الله بكم. بارك نعم. الله بنا. أنت لا تعلم أن نحن يبدو أنه لا يعلم. تفضل، إنه أبا ماستر وأنا يا معود. خاف، يكرم الله يخاف. يكرم الله انهزم. يكرم الله يخاف. منا شنو؟ أنت ما هو اسمك يا عزيزي؟ ما لكم علاقة، ليش؟ ما لكم علاقة، أنه هو اسم جميل. اي نعم. هل تعال الماستر؟ خرابيت جت فضيحة. ماستر لقد فتحتها إليك عن طريق لا وش عودة؟ أقول لكم شلون تفتحون البوب؟ نحن مشعوذون. ضم سلاحك. افتحها بالسحر. ضم سلاحك انت. لا تخاف. ضم سلاحك. ضم سلاحك. ضم سلاحك. ضم سلاحك وانت بك ضم سلاحك. يلا راح اسيطر عليك. حضرة العسكري. ضم سلاحك، انت محصور من كل الجهات. حضرة العسكري. خل عاد اروح للحمام واجيكم، انا ما طول محصور. حضرة العسكري. ثواني. أنت سوف راح يتشق. حاصرين. رايح. رجل برا. اللي اداك كلولو؟ والله أظن أن جيتنا أو انت محصور. اطلع برا. انت قوة السحرية لفتح الباب. اطلع برا، حط لك النار تحذير. يرمي النار علينا. يبدو أنه لا يعرف. منو انت الدجال الاحمر؟ دقيق الله. يبدو أنه لا يعرف. انت محصور. البس في مكانك. نحن هنا للتفاوض. البس في مكانك. هنا للتفاوض يا حضرة العسكر. هذا ما بس والبوت. الساطورة. أعطينا بعض المال. المعصور نعم. لا تستطيع تلويته، فسوف تبلع مصاصة على رأسك. نعم، سوف أبلع مصاصة بالفواكه. أعطيني. سوف نحوله إلينا. نحوله. شلون؟ ماذا تبون؟ جنبنيق. لا مو هيك. أرزق برطديق. نعم ماستر، من بعدك يا ماستر. أنوخ أزريت ألوحة. شنو صارت عندي دوخة يا الله. لا حول الله. إنه لا حول الله. بريوت نخشاش. مش الماء مش لمون. حصروه والله. أعطينا صابون بريوت. من هو قائدكم؟ من سيدكم وزعيمكم؟ النعامي. وماذا يعمل؟
وزير الداخلية. ما قوته في هذه الحياة؟ هل له صماخ كبير؟ عنده شوارب توقف عليها النسر. ما الذي يتحدث عنه؟ أنا لا أعلم. نعيمي. وما هي أسراركم؟ ما هي أسرار قوتكم؟ السلاح والله العظيم الأنفور. بالغلط. تاج راسي. الأنفور. الأنفور. نعم. أخبرني. هل تبيع لي إياها مقابل عملة معدنية؟ ولو حطيته في يديني ما ادري الدنيا كلها ما بيعها. راح تبلع مصاص. شلون؟ ما هو اسمك يا عزيزي؟ إذا ألوتك وفنشك وأروح. تبلع مصاصة على راسك يا معود. عاجبك مصاصات؟ أنا ما أحط مصاصات. ما هو اسمك أيها تقدر يا كلولو تقدر. انني مسحور اريد ان الوث. لا يا معودين. من يريد المصاص فليلوث. من يريد المصاص فليتقرب لدي. انني مسحور. من يريد المصاصة فليمد يديه. انني مسحور. حضرة العسكري اخبرنا ما هو اسمك. سوسو الملك. سوسو. أنا عرفت من أنت لا حتموتي يا سوسو. شلون؟ حتموتي يا سوسو. عيطوش حرجر طاق حرقات طاغون سمر شون. أجيبي وأحضري. الروح الشريرة. عن قريوش عن طرطوش. والله العظيم هاي اسمه جن حقيقي. اشتغل بالجن قبل ليش؟ جوجل موجود. شو الموضوع يعني مو قام يخوض. تحضر ماعون اليوم يجيك ماعون بالغرفة. اليوم خاش ماعون بالغرفة. يكرم الله اليوم راح يصير شو يسمونه. ماذا قمت أفعل حركات لا إرادية. 8 9 1 1. يا عزيزي إنه يشتغل يا إنه يشتغل نعم صديقي أنه نعم. يشتغل. فإنك سوف تبلى وهذا الملقب نعم. بالنعيمي. أخبرنا عن أسراركم. أخبرنا سوسو. أخبرنا. انطق. هذا الأنفور. كيف تحصلون على الأنفور؟ كيف تحصلون عليها؟ إنه يتعاطى. كيف تحصلون عليها؟ من سيادة محمد النعيمي. ومن أين له محمد النعيمي؟ ومن أين يأتي بها؟ الأسلحة. هل محمد النعيمي موجود؟ غير صحيح. هل يشتريها أم هل يعطوها إياها؟ أجبني. هل محمد النعيمي يمشي؟ يمشي له يجي الحمزة. فلنهرب. إنهم لا تقبلت. إنه يشتغل مفعول السحر يشتغل. نعم. فتح الرجال في المنزل. حاصرون هنا. هل يوجد أحد هنا سواك أيها سوسو؟ لا بس يعني ما تشوفين فقير؟ وماذا ستعطينا هدية؟ أعطينا هدية. أعطينا هدية. أنت ماذا اسمك؟ حلو. ايش سويتوا بالعسكري قام يرقص؟ أعطينا هدية. شو اسمك سيادة حنتوش؟ ماستر. حلو. وانت سيادة ماعون حلو. وانت سيادة كركوش؟ من كركوش؟ شو اسمك؟ ماذا اسمك؟ يا مقطع. علاوي. أيمن أنت كبر من تواضع لله رفعه. ها ماستر ماعون بعلاوي. حلو. مو علاوي. أعطينا. تريد التعميم علينا يا أخوي؟ وانت ماذا اسمك يا أبو الأبيض؟ أبيض؟ نعم.
ايها عنده الأقرع. اشد من البياض ابيض. اسمي خازوقة. خازوقة حلو على راسي. وانت ماذا اسمك؟ انه اعظم الجن لدينا. اسألهم ماذا اسمي. تعرفك ابن ماستر. لا ابن انت اسمك ماستر. الذيب. ابن ماستر. غير صحيح، إنني اسمه ابن ابن ماستر. ماستر. انت إنني محظوظ. مسحور. ايها الشباب، نحن قد هل حاولنا. انتم شجعان كفاية لتحمل نعم. المصيص؟ هل انتم شجعان كفاية؟ تعال تعال استحجي وياك، تعال. دغدغك. انه ليس مصيص، بل انها سفرة في الجزيرة. اعمال شاقة. ارحم امي وعوف السالفة هاي، ارحمها. ماذا تريدون ما مني ان فنحن افعله؟ نحن نعم. عرفنا معلومات قيمة منه. لم تعرفوا ماذا شيء ايها تريدون الابله. افعل لكم؟ ارقص لنا آنسنا. انسكم. نعم. ادري منو انا هند. ايوه. الله. نعم يا مين. نرمى عليه بعض الدراهم الذهبية. اجلب لنا بعض من الخمر. هز اقوى. نحن ليس لدينا بهذه التفاهات والله يا لو ماستر. مو اني وحدي. لا انت غني. ولا الخل فوق. خلونا نرقص هيجي. غني. انت كفو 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 على الرقص كفو. شو حلوين. عاش خازوقة. غني. فلتغني لنا معون. موهبتك في الغناء اخرجها. نعم. الصيصان شو حلوين، عم بيلوفوا حول مبسوطين، ما بيخافوا. لا لا لقد انطربت. اكرم الله لا راح تنزل. لا لا لا. وفي نفسي مصيص. لا يا المصيص. معود. والله بس انا اقول لكم ذات تاخذون بيه خوش شغلات باعي. هذا شاي اعطيني اياه. سلم انت محفوظ. انت تغرين يا معودين يا انت معودين محفوظ. ستروها. من قبل ابناء ماستر اعطيني هذا السلاح. لا سلمه لي. ليش ما تطيب رضا؟ انا انصحك يا سوسو ان تذهب الان وتركض. اركض. رول بلاي. وين اركض وين؟ نعم. لا يا معود يا معود. عفوا يا معودين. لا يا سيدي يا ماستر. حلوين. نزل ايدك في دول قلبك. نعم انكم نشالة وحرامية. من؟ لا هذا خبر بالتليفون على ذولي حرامية. عفوا اعتذر منكم. امروني ماذا تريدون معلومات. زوجني اياها. من هي؟ اعطيني السلاح. زوجني اياها. من زوجي؟ السلاح. من عندك زوجني؟ عندي جنان. منو؟ توكل منا حبيبي. خليها لك. موجودة هي؟ لا يا معود. شلون؟ موجودة؟ والله لزوجك اياها. موجودة؟ والله على الطلاق. ماستر، فنحن عرفنا منه معلومات قيمة. لماذا ما الذي عرفت؟ بشأنه؟ عرفنا أن يترأسهم المسمى بمحمد. نعم ونائب الوزير اسمه كفن كفون. كم دخلكم اليومي؟ كم يعطيك يوميا أسلحة؟ نعم. الوزير نائب الوزير بس قولي له كفن كفون يعطيك العدة والمعد. نعم. هل هذا صحيح؟ هو موجود كفن كفون. كفن كفون. انت شو سمعتي؟ انت شو سمعتي؟ أنا جن. لا حول. يا مالك فلاوات يا عزيزي. نعم. ماذا تريدين مني أن أفعل؟ تريد مني أن
هو موجود كفن كفوني. كفن كفوني يمشي. سوف نأتي غدا. نعم. أثناء وجودك كفن كفون نريد منك التعاون وفتح الأبواب لنا. فنحن لن نأذيكم. لن نأذيكم وبرضعتكم. نعم هاشم. نعم. صار خادم. فنحن نعم. نريد التفاوض مع هذا المسمى والملقب محمد النايمي. نعم. نريد أن من ندردش أنتم؟ معه. لا قول له أن أجانا قد زاروك في الليل. آل ماستر. كالا ماستر؟ آل ماستر. آل ماستر. حلو. زين هذول شنو مو وياكم؟ لن نعطيكم معلومات. لأنهم مسحورين. لأنهم مسحورين حالك حالهم. لماذا لا يلبسون مثل ثيابكم؟ سوف نأتيكم غدا. مجندون لنا. سوف نأتيكم غدا. حضروا أنفسكم. ولاحظوا طبورة في رأسهم مطبورين. هل بالطبر هذا؟ لا تتكلم معهم فإنهم يأكلون لحوم البشر ويقتلون بالرصاص. لا يا معود. هيا ابلع المصيص أيها الشجاع. لا يا معود. لا طيب واحدة منها حتى يتذكر. إنه يمزح حضرة العسكري. نحن نمزح معكم. فلنعمل الآن وأفكار. وليس هنا. ليس هنا. نعم أرجوكم ليس هنا. أرجوكم مسك لك. ليس هنا. طاعون. لا تمد يدك بعد. مسك لك. نعم. هل تتكلم معي؟ لا اني اتكلم مع ابو الابيض انه هفني بوكسن على انفي. انه عادي. انه شد عضلي. يقتلك. لماذا هذا العنف؟ شد عضلي. تعلم او لا اعلم وكلنا نعلم. وفي هذا الزمن يحق للجميل ان يفعل كل شيء. ماذا رايكم ان تذهبوا الى وزارة الصحة؟ الجميل. لديهم اموال ماذا؟ كثيرة. ما هذه الالوان يا معود؟ سيارات. صحة. نعم. الوان اعطوني اليوم ابو الابيض الدور كماروة ببلاشة. نعم. البعرة على حلقتك. دور شوكليت. البعرة على حلقتك. لماذا ماذا رأيكم؟ لماذا؟ على حلقي. أنا رجل يا عزيزي. على حلقك. نعم. ايش تسوي له انت؟ لا لنذهب إلى يثرب. هاي انفور؟ نعم. عندي نفسها في الشقة. سبحان الله. والله جيبها خل اصلح لك اياها. صارت الدلة. اعطاك عليها لايت ضوء ذات ريح. كل شيء عليها. فول اتاتشمنت. طلقات. فول اتاتشمنت. عندي طلق. اصلح لك اياها. جيب اصلح لك اياها. فول ما بعرف فيها طلقة واحدة. انا افلك اياها على حساب. شوفك اياها؟ ايش اللي وراك؟ اي نعم شوفني اياها. شوفك اياها؟ اللي وراك؟ لا مو تشوفني اياها. شوفني اياها. هو انفور يا ترى مو منين. انت قلت اشوف لك اياها. اي انفور ذكر ترى. مو انفورية. ما يخالف بس اشوف لك اياها. لا اشوفك اياها. يلا شوفني اياها بالله وينه. يلا تعال الشقة. طويلة لو صغيرة؟ والله خليني اشوف اللي عندك. شوية اطول من اللي عندك. نفس 200 عريضة. بالضبط. طاعون سوف تفسد طفولتنا. نعم. ماذا رأيك بالهروب؟ الهروب؟ انهم لقد شوبهم الفساد. يوه الفسدة. ماكو اي فساد بالموضوع. الفسدة؟ دعهم يولن. خلي يولن. كيف تريدون أن تأخذوا معلومات؟ تعالوا إلي يوميا الساعة مثل هيك. وما اسمك؟ الساعة مثل هيك. وما اسمك؟ نحن نريد التفاوض مع الملقب بكفن كفون. كفن كفون.
كيف كفوني. تعطينا لقاء مع كيف كفون، سنزوركم غدا. والله لقاء واحد انتوا لو فحسب. جايين قبل ربع ساعة كان لقيتوه، بس مع الأسف. نعم. مع الاسف. افتح لنا الباب. فافتح اين عليهم انت يا بالسحر. شرطة؟ ليس انتم سهرة. افتحوا. افتح لنا الباب. إذا تبون خمر تعالوا إلي كل يوم. هل انت بايع وخمره؟ نعم. وهل ابو زهراء موجود؟ موجود؟ سيارتنا وين؟ أين هي؟ اللعنة. احنا من طلعنا؟ اللعنة من هناك. اللعنة. هل انت موجود؟ انه مضطر. تبلل. اوف والله في باب هنا. من هذه الجميلة؟ لماذا قتلتها؟ لماذا؟ لماذا؟ لقد سبتني. إنها جميلة. لنسحب روحها. هي شدي معي. هي شنو؟ شدي معي نسحب روحها. ألسنا من نقبض الأرواح. وجبة جيدة يا ماستر. هي. نعم غمضوا عيونكم. يا وجبة جيدة لسنتين. وين نغمض عيني يا معود؟ اللي يا آخذ معود. روحها. نعم. وين نغمض عيوننا؟ لنأكلها. هل تريد بعضا من اللحم؟ لحم أيوة جميل. شرطي. فريش تريد؟ تعال خذ. أنا الرجل لكم من مقرقرين مقزقزين. تعال انه الريش. تعال. ناس حقيقيين. عوفوا هاي. تعال. هاي شنو اوقف. لا صوت. دناكل. لا هاي مو صوت اكل. هاي صوت صوت يا معود صوت اكل يا معود. صوت اما لولو يفسدنا. كلولو الفاسد. هذول يردوكم. هلا بالغالي. وماذا يريدون؟ والله ما ادري. هذول سمع هذول نحن أهلا. يقتلون عالم. نحن سوف نقتلهم ونأكلهم. ماذا تقولون؟ هل تتحولون معنا أم لا؟ قلت لهم تعالوا مصر. شنو وضعكم؟ شنو دوركم هنا؟ نحن مسيطرون على هذه المدينة. هل أنتم مناصرين للماستر؟ على الماستر وات؟ نعم غدا سوف تشهد حرب شنيعة. تعال معقولة؟ في الأولى. نعم. يكرم الله. يكرم الله. تعال شرطي. شنو ديسي هاني؟ يلا اي شنو دوركم هناك؟ جابكم هناك شنو؟ نعم نحن قد أتينا بعثنا. للسيطرة. نعم. معقولة؟ ولنريهم من أسيادهم في هذه المدينة. معقولة انتوا سوف اهلها؟ يتم السيطرة والغزو على الأولى. الأولتي؟ نعم. معقولتي؟ نعم. زين انتوا يعني ما ادري ما دا تخش هاي ببالي يعني. شنو وضعكم هناك؟ نحن نوع من أنواع الجن في هذه المدينة. قد سخرنا لقتل الناس وقد سخرنا لنريهم من هو السيطرة. الرئيس. غدا هذا المركز لن يبقى به عسكري. عندي شو اسمه. اريد اطلب شو اسمه مراد يعني. ممكن يعني. نعم. مراد. فلنقتله. تسوون مراد هذه السوالف. عمل هذه تصير السوالف. شرطي. فلنبلع المصيص أيها الجبنة. بلعت مصيصاني بالعالم كان. يحكم عليه 500. بلشوا هناك ونار راح نشويك يمه. اريد اسوي عمل. وأي عمل هذا؟ اريد اسوي عمل ويا شخص. من هذا الشخص؟ لا اله الا هذا. منو؟ شنو مقركم هذا؟ معقولة؟ هذا مكاننا السري. لا اله الا الله. لا راح توجني. لا ريلاكس. لحم مقدد مشوي. زين انت دقيقة. انت جني. انت مو هسه تقول لي انت اسمك جني. دقيقة خلنا نتفاهم يا اخي. بس خلنا نتفاهم يا اخي. نعم. نزلني. خلنا نتفاهم. بلش شو اسمه. هسه تقولون جن وما ادري شنو. حلو. نعم. نعم. اريد اطلب فد شيء من عندكم.
سووه؟ ما هو الشيء؟ شنو ما هذا الكلام؟ انت الذي سوف تعطينا، لسنا. ماذا دهاك يا رجل؟ ماذا دهاك؟ انت رجل او انثى؟ هل ما هي العملة السائدة هنا؟ هل هي العملات ما هي الذهبية؟ جنسيتك؟ لا اله الا الله، ايش قام يسوي؟ الله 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 عاشين. يلا يا ماستر، انطق شعوذتك وسحرك. لا اله الا الله. هنجنيق هنجنيق. لا اله الا الله. حلبوت حلبوت. جلبت بالبلبوت. شنو؟ كملت يا معود ماستر ابو الغيره. هاي قسم بيت شلون دا تحل هاي دا تحرك بدون ما هاي. نعم انه حزلقوق، انه شفلقوق من قريوش عن ترطوش اللوطة. شو اوقف اوقف. اللوطة مناني، هم لطم الحفوسة مناني. الله الله. عرطاغون سامرشون. عافية عافية عافية. تحول إلى شجرة. شجرة بسرعة. شجرة. عود. هاي معه انه يتحول. الله لا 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 باقي وش سوي؟ نعم لقد نجح الساحر معه. نعم. ماذا بعد يا ماستر؟ نقتله. لماذا نقتله؟ لماذا لا نقتله؟ ما هو اسمك يا ديب؟ لماذا؟ ديب اذكرك بشغله. ذكرني. هذا الجن كان يسب عليك. هذا قاعدتني والله. انا عرفته. ديب انا لست بأسب عليك، انا تنقطع لساني. لا اله الا الله. تنقطع لساني. ايش اسمه؟ حازوقة تعال راح اشمر علي الفاس. عرفت تاني ما اقدر. اوقف جني. ورد. لا اله الا الله. بسرعة انت مو كبير قد عمرك؟ 90 سنة. ولا مو 400 سنة؟ انت مو جني؟ 960 سنة. لا اله الا الله. وقف اكذب. دقيقة دقيقة. أذوق فنجان من القهوة والشاي وبعض الأعشاب الأخليلية. لغة العربية تبكي بالزاوية. أعطيه أكليل الجبل. أكليل الجبن نعم، ولكنه قد حصرني في زاوية. معود. حصرك في بالزاوية. هل أنت متأكد؟ أرني ماذا يوجد تحت القناع. أنا لا أعلم ما الذي تقصده. أنا لا أعلم ما الذي تقصده يا الأخو. أنا لا أعلم ما الذي تقصده. هذه هي قوتنا. لقد قام يرعص ويلبط. نعم. نعم. حصروا الذيب. ويلي عليك الذيب ابلع. طيب انا ادري بك ما تنحصر. أنت تم السيطرة. بإمكانك رؤية وجهي.
انه ابن فليرى ماستر. عيونك السحرية مع اوف. لماذا؟ لا يا قوم الله راسك مربع. انت كلولو سوف يتم القاء لعنة عليك يا كلولو. مشي دخيل الله اريد مشي ادفع بس خاف. مشي تعال مشي يا كلولو. تعال راح اشوفك عيوني السحرية. تعال تعال. تعالي راح ماستر. اجيبه. لابسه ماسك. لابس ماسك. هذا طلع مو ساحر. هذا السر تحمله إلى مماتك، وإذا أخرجت السر سوف تموت. لا حد يتبعني، لا حد يتبعني. لحم لذيذ. نعم اريد الريش انا. انت بالله اكلوب. بالله اكلوب. بالله اكلوب. اريد ان اكله. اي بالله انه الساحر. طيب انا الساحر. يا الهي جدا لذيذ. طيب مقلة العين لذيذة. ايش رايك نحرر المدينة؟ ما تبي نحرر المدينة؟ اوقف قاعد تاكل. اعطني الفأس الذي معك. الله عود. طيب مدي ايدك. كلولو يريد الموت. مد ايدك. كلولو يريد الموت. انا ماذا امد ايدي ايها السرسري؟ اكل. تعال انت الساحر الثالث مالتهم. تعال انت وجبتي اليوم يا كلب. هل يلزمكم او ارديه قتيلا؟ لا بطلقة واحدة سوف يردي قتيلا. انظر انه يا الهي. انه لديه سلاح يا للاربيض. لديه سلاح. نجعلها وجبة عشاؤنا وغداؤنا. ماذا رأيك؟ خلصت؟ أنا أريد التحلات. أنا أريد حلويات. هذا هو جميل اللي ناكله. Show me what you can. Come here. رفع المشي عشان خرج. ماذا رأيك أن تحل الشمس مو لعبة نفسي؟ متى تذهب الشمس هيك؟ All to afford. اذهبوا واخذوا قليلا من التحلات. وين اكو ساحر يجي صوته؟ ليش ايش بي صوتي؟ كلش انسى. وين اكو يجي صوت؟ ايش بي صوتي؟ ها شنو؟ تعال ايها الجميل. هذا منو؟ من انت؟ اكرم الله اريد اروح ابدل ملابسي. ايش تريد؟ اريد الذهاب الى محل الملابس. سوف آتي دقيقة. شرف. ومن أنت؟ إنه ماستر. ومن أنت؟ فوكس. هلو. أرني هيد شوت.
ليش تريد شنو الموضوع؟ رؤية الرقص شنو اللي يصير الخاصة هنا؟ بعشيرتنا؟ من انتو؟ نعم. هي يا معون في الندب شغل ونأتي إليهم غدا. لا شغلي إليه بعض من شغل إليهم من الموسيقى والشاور. وكرم الله التمر عبل. شغل إليهم بعض الموسيقى تريد أن الشاور. أكسب الوقت ونذهب إلى السايبر كافي هناك ونلعب الفالورانت. ما هي الفالورانت يا في السايبر ضلعي؟ كافي هناك. نعم في السايبر كافي هناك. يوجد هناك. قبور شنو؟ ما هي رقصتنا؟ دربة بحطك معون. تسمعون؟ نعم. أنا لا أسمع. وين راحت يا معود؟ اوي ابشر اخوي دربه. شو اسمه؟ مشعوذين فرفورين يعني مبسوطين. خرس. بالعادة المشعوذين يكونوا مهمومين دائما يعني. ما عندهم وقت للرقص والفرح. انظر الي يا ماستر. الهي كيف؟ انا لا اعلم. انظر. عرفتي شلون يسوون الرقصة؟ راح يسوي تسجيل دخول. واعمل تسجيل دخول واربح مصاصة. ماذا رأيك أن تشغل لنا أغنية السحرة القديمة؟ لا إيه. تلك اللي تلك ما يصير. معود الله عليك. لا الله عليك. انظر إلي أيها الجندي، سمعنا في عيوني، انظر ماذا سأفعل. نعم. سنذهب إلى العالم الثاني. ما كنت كنا أمرنا أنا شو تسوي بيه؟ أمرنا أنا شو تسوي بيه؟ ليش تحكي علي؟ أني رحم الله والديك راشد، رحم الله والديك، ما أقول لك غيرها. وجاي يصير والله بالديسكورد. أقولكم شو تريدون نلعب ببجي وفالورانت؟ سولفولي. ذكريتي بعدك تلعب؟ ايه لا بربك أبرانهم بدها تلعب؟ دقيت. انا قاعد اسوي الرومات. عايش مكان بلاد احنا افتحوا لي. تدللين هسه بدول قلبك بدول قلبك. احنا طالعين وانت داخله وعليك رجاء. ويعني السحرة المشعوذين يا بي. مشعوذين والله اللي باشر اطب للمركز والله بيهم.
النعل. بس خلني بالغرامة شو نسوي العاد؟ هي ظلت على الغرامات. نعلة على روح حجي 72. احنا امورنا طيبه. ليش ما جاي يفتح الجيم لوب؟ التحديث ابديت. لا بشرف وياك شو كنت تحدث؟ انا ذاك اليوم حدثت. ما اليوم نزلت شو تحديث بعد يمكن اليوم ما فتحنا شفنا تحديث. عاش عاش عاش. جيجي كفو يلا عمي. انا MVP هذا عندي اياك بالحساب صح؟ بحساب ليلث ما ادري يمكن لا بس بذاك الحساب. بغيث اي بغيث. ماكو مستويات انا. عندك بس غيث ها؟ ماكو. سؤال انت من وين هاي جايبه الاغنيه الزربه هاي؟ تليبون بالشهر مسامحات اللي هي دايره روسيه. ماكو مستويات يوبا. وين ثقافتكم؟ وين رقيكم اذا ما تعرفون تليبون؟ يا اخي الصوت عالي هذا نعل مال الجيم لوب. ما عرفت من الصوت اقول لك ما جاي تفتح ترى لعبه نفسي. هنا على اليوم دمرتني يلا فتحت. لا هاي بالبدايه الشاشه ضل زرقاء ها؟ اي والله دكتوره. ها؟ شنو؟ ويا من تحكي؟ مرات ترى راح تطول السالفه يمك ها؟ شنو هي؟ دكتوره راح تطول السالفه دكتوره خلاص يعني تكريتي جاب التحدي. راح تطول يمك الابديت. صدق والله؟ يس صدق. هسه لك علي شيء دكتوره؟ خلاص هاي صار مرتين ها؟ صار مرتين. الثالثه ثابته خلاص بعد ما بيها ثالثه اصلا. صار مرتين انتهى الموضوع. شنو هاي؟ تراني أنا محدثة كل شيء يمكن انكم محدثين ها؟ زين طبيتي ولا لا؟ طبيت أنا بحسابي. فتح له ما فتح حتى. اي يلا فتح. تعال خلينا نسوي شو اسمه. اعطيني على اساس اضيفك بسرعه. اكتب روح لها 5 2 3. دش وياها باللوبي. دش وياها باللوبي. يسألها ليش شلبت؟ دش وياها باللوبي. تعال جماعة شو اسمه. اوكي تسوون رومات المن الشباب المتابعين. الشباب انت هم جيبي متابعين اذا يريدوا يطبون. اذا متابعينك يريدون يطبون نسوي جيم تكريتي احسن صح؟ ما ادري خلي حمي بالبدايه بربكم مستودع واحد. اوكي اقول لكم قبلني خل ادش اللوبي معاك اضيفها. بربك خلي مستودع ضد ليلث سنايبرات بشرفك. لا بشرفك موسى خلي حمي يلا. اقول لكم بس هاي شلبت الشاشه بس دقيقه. ترى هاي شلبت قلشت بوجهي. ايه هاي صاحبتك دكتوره هاي ليلث. الرياحين؟ لا دكتوره مريم تقول هاي الكبد. ويلي اموع اني اموع. فرق نفس تكريتي 8 versus 8. كيفكم يلا خلي حمي يلا Come get you know you're not a fool. اطلع من الماتشنج وياها. فين؟ موستر وياك. يلا انا ضد. يلا اخذي تيمك ونزل جوا او انا انزل جوا. بس دقيقة. شنو هاي 8 بلاير مود؟ يلا عيسى حبيبي انت منزل وياها عيسى. يلا قلبي يلا وردة يلا. وين؟ وين الرقم؟ عبود عيسى. انت بس خلي حمي والله 1v1 والله ابتشيك والله. يا معدد راحي عاد اروح والله ذاك اليوم قدام الولد الا جتي البتشة بشرف. روح والعباس انت تحلم انت تبتشين انت ياهو انت بشكله. اي ماشي اني الخرب عرضي.
تعالي عمري. ما حطت ترى دزيت. شنو هذا المود الحموضة؟ طبت حجي. بلش بلش. علق يا ها تبلش؟ معلق يمي علق ترى. نسد عيوننا. ترى دا يجون شباب. تدري علق يمي. هاشم. على راسي والله العظيم. اعتذر منكم شباب. رحم الله والديك ابو رنا، رحم الله والديك. عبر انا واكس جي تو جي. والله الله دلوني مهزله. اوش يا اخي طفي تحتار، شغله تبرد، طفي تحتار، شغله تبرد. يلا عينو انت ايش دعواك؟ ما ادري ما ضرطه. هي هاي الحياة، مو تعايش بالعراق. اليوم سهرت هوايان يا اخوان. ها هو شنو انت صار لك يومين نايم مو مبين؟ وردة يا برنا وردة. قبضت الرمى برنا وضربهم بور لهاي العالم. والله ما ضربت. والله عيب والله خليتني. علقت يمي يا اخوان. والله هاي مو مهزله. هاي محاكي زباله ترى. زين خاطر هالساحره المسكينه هاي. طبوا. يلا عاش. يلا اللي في حموضه. فين سنايبرات اللي تلعبون؟ لو كل من له. كل من له. المسابقة مع جماعة من الدرب. شنو هاي الاعدادات؟ مو عداداتي ترى. ها؟ اي مو لين صار عادي. ضفت العدادات ولا لا؟ لا والله عداداتي. يلا حموضة. هذا بري فاير دي يسوي. هاي شنو هذا واقف صفي. واستميت. ضلعي. يفترون السرسرية دبالة. نعم. هلو ياسر. اريد هاي. داير اللود اوت. واحد انفور. وينك؟ Killing spree for the red شنو team. احس اللعبة بيها ديلي. ليش؟ احس لازم بيها بعد التحديد. ليش نايمين بالقاع؟ لا نشاق وياكم. ايش فيهم ذولا؟ نحسين كلش نحسين. انا حسين حمضين الولد فول. ترى ايزي يعني حد سموه ايزي. ها على الكراوتش. ارد بعد واحد يقدر لي. لا تفضحينا يعني. شنو ودي شكو. اعتقد معقول تدري من الاتش دي ار. طبعا انا بس ادمج اذا تكتب ما كنت مضربه. انت ضدي ترى. ترى مانا يا اخي ما يصير. كمش تيمك وكمشهم. ما شنو هاي 44 هم علينا برنا. شلون هاي زعرة جابت عليك تقريبا والله. لا اكفر. تكريتي عيب على الزلم. عيب على الزلم. لا مو موزه.
Killing نيد spree بحضنها for ما the red ماتت. team. Enemy down. بعد كلها بالنيدات ولا يقعدون كله قروزي. واحد يكتب هنا لبيع عنوان. Killing spree for the red team. تعال ضلعي. والله على صديقك اللي منك قتلك عيني. يا بيجون 100 هذول يجون 100 لك لهم كرياتهم زعرة. شلون لعاد؟ وينكم؟ Great, you're about to win. The blue team doesn't have a lot of time left. انكم ايزي. وش؟ Killing spree for the red والله لو team. الزمنكم قروزه بتجيكم ها؟ victory. ايزي شنو انت كريدي؟ ايزي بوي. هيجي انت ايزي؟ شنو يا جماعتي هم ولد عمتي هم شنو هيجي ولد الحد انت عمتي ايزي الحد انت ايزي لو شنو بس غنفتهم؟ ولد عمتي انا مطلع وياي دا العب وياهم بس دقيقة الحد انت ايزي؟ والله زحمة لك والله زحمة. سوي ثاني يلا سوي ثاني يلا. بس مو هذا المود سوي لنا مستودع عادي عافية. تمام راح اسوي مستودع. هذا كلش مزعج والوانه اوكي رقم الروم. اهو هذا عيسى وياي. اهو ايش تعاملهم؟ انا ما عاملتك لهم؟ اهو هذا عيسى وياي؟ ما عيسى منافسني على فد شغله ما اني شنية؟ عداوه. على شنية شغله سولفولي. سالفه شنية صقر يحكي فتى الغموض. سالفه فتى الغموض المثير. غير يحكي المثير للجدل. استغفر الله. يلا سنايبرات خليها بس سنايبرات. سنايبرات اوكي اخوان سنايبرات. يلا سنايبرات يلا سنايبرات يلا تم. يقول حق تيمك وانت تقولي حق تيمك سنايبر. يلا يا ربع سنايبرات فقط اونلي سنايبر. يا حبيبي شباب دول حيل يجي سنايبر بس. طلقه بس سنايبر حبيبي. لا ولا لا سنايبر احنا. ايش راح يسوي بيش طلقه؟ طلقه باشكاله. طلقه هاي صبري بس صبري. يلا يا سنايبرات يا ربع. سنايبر. بلع اول واحد بلع. وين هذا الطلقه؟ هذا طلقه والله هذا طلقه. والله عيب على الزلم. وي هاي من هاي؟ تلقاها من هذا لو من ذا. 6-0. شاقة شنو يسوي وياك بالتيم؟ شاقة يا عاش يبلع جاي اسوي ريلود. هو شنو عاش ترى 10 عقوها راديوتشي قام يرجع ترى هم غالبين 10-2. هاي جيب احسن لواعي بين يعني. والله لو تموت ما تقتلني يا جو ابلع يا الربع. شنو السالفه ترى انا كاتل 2 واحنا كتلاتنا كلها 3 تكفرونا. شو اللعب هذا الخرا والله عيب على الزلم. اخ نبغى اريد اخذ M24 او موت خلاص. وينك تعال ها تريد تاخذ M4؟ M24 يا معودة. والله بلعت واحدة. شنو السالفة؟ دقوهم يا اخوان عيب ترى ياخذون عليكم والله. هلا بالشباب. هلا هلا والله. هاي شنو ثاني مرة طاقة رجعته. لا ترى كنتني سنايبر قدني يعني. ابلع عطاوة ابلع لك عايش. وينك بس دخل اقابلك. وينك تكريتي؟ تعالي وايد النورمات شباب العاب. انا اقول لك
تكريت يطلب مساعده من ربي اللعابه مال اختي من كانت بالابتدائيه ارحم يمي. تسمحوا لي تعال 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 انا احكي اتابع عليكم بس تدزوا لي البثوث مالتكم. تعال احكي ابلعي ابلعي يلا ها يلا صوت ما ادري ديب ابي دزوا لي بثوثكم خلينا نشوف. هسه برز انا بثوث I need a weapon. ابلعي يلا. وينك نوب؟ صوتك مزعج. إن كان بالسهولة عنوان فكريتي عنوانها. صوتك يزعجني صوتك رجاء. إن كان بالسهولة عنوان. تعال تعال يلا تعال مو انت. لا. أنت إيش لابس ولك؟ أنت إيش لابس؟ غير نعرف إيش لابس؟ كشميري. ما جاي كل ما جاي يقتل واحد عبالي أنت يطلع طلقة. ابلع. زوين النقص. وش زوين؟ دقوهم يلا يا الربع ماكو فرق هوايه والله. هاي هنا حموضه ليلة حموضه هنا ابلع ترى برو. يا ماكو فرق هوايه ترى ما لك علاقه ماكو فرق شو السالفه؟ The blue team is about to win. والله تيمي والله بيكم مجال. لا والكاميرا دقتل تكريتي ليش جاي كتلك كل ما جاي كتلك وجاي يجوك يكفرون. يلا يا ربع تقدرون والله نقدر. روح ليك يزي ربو يزي وربي نقدر يا اخوان. عاش ليلة حموضه ماتت. تكريتي بعد هالجيم نسوي روم عادي؟ اي عادي متابعين ابلعي تعال. شوف تريدون الفك ارانكم ابلعي. والله اليوم اشقك والله. تعال وينك؟ تعال نوب تعال. لا ادري ما كانت له طلقه. وربي شقيتكم شق. ابلع تكريتي. يلا هسه تريدون جيم ليفك ولا ابلع عن بيبي ابلع. شو ناس تقول كمل مستودع ناس تقول والله ما ادري كيفكم. انا عليكم انتم سوف يريدون يزوج الدكتوره اللي قالت اللي يفوز مستودع تزوجه. هيك انت خلافك ويا هذا 01. شنو هسه ايش راح يسوي؟ ايش اسوي لكم روم؟ كيف شو تريدون مستودع ولا شنو؟ شو يقولون كمل مستودع. يلا مستودع حموضه يلا حموضه. يا باخر مستودع وراح نحول. شنو بس سنايبرات ها؟ يلا سنايبرات. اوه شيت لا مو هذا. Next slow down. Brave the wall. Look like it's trying to make boot. اوكي يلا تيكي وان اسمه شنو؟ يا الله. speed up. gas speed up. تكريتي مسحول AGB. gas speed up. لكن من يلد موسي AGB. دش الروم بسرعه انتوا. تكريتي مسحول يو ترايمين how to say prank. تكريتي نو. اوه يا all day night دي جي ايمن. تكريتي مسحول. لا تكريتي دمعة بعينه. والله يبكي في دمي. يلا روحي بوا. سنايبر يا اخي ما صدق نسيت احط الام 24 والله. Yo. Guys, only sniper, please. Okay. Copy that. رجل. والله هاني هذا عيسى من دخل ويانا بالتيم والله ما استبشرت بخير. زين. اقول لك هو التنوب. يا قوتي شلون ابراك عيسى؟ اقول لك درحي. والله العظيم التنوب. هاي تحكي من هاي دخيل الله. السلام عليكم. ابلعي يلا ابلعي. روح انت شعليك انت كاتني انت شعليك انت ياهو مالك. يلا تعال نفس المكان تعال. روح ليك. الله يساعدك. يلا حطيت. وي اغرنا الباندات ولك تصير تحول لجيم. دراح ليك نوم. بعد حموضه كتلتني بالسلاح يا ربع. دراح ليك يا رجل كني شو اسمه بالسلاح والله. شنو فوكس؟ تعال وين ممكن خطيه والله. مخالفات كلها تعال وين القضايا صح؟ حاليا على بثهم. انقهرت عليك والله انقهرت عليك.
وينك تعال؟ زين تعال عميد روحي لاعبك يسحبتي طبعا انت كان ضحكت عليك. عميد روحي بيعي نبك بالسوق اللي شو اسمه. راح ارز لك بالخاص. انت روح عزل القناه مالتك اذا بعد تلعب ببجي. يلا ماشي قناه. يلا ماشي. يلا حفظك يلا دبلع ليمون. ابلع التلاخ 10,000 10,000 ليمون. تعال ليمون ليمون 10,000 ليمون. ادفع سرانة الأول تكريتي ليمن تحول. ادفع سرانة. تعال وينك؟ تعال تكريتي وينك؟ جاك ملك الموت وينك؟ ماشي نعم عباس حمص. لا دقيقة هاي شنو؟ روح معليش روح نوب ايزي. ابلع ليش يجي؟ لانك نوب. شنو هاي الرمانات؟ قمتوا تغشون رمان؟ ليش يجي يطلع لنا سيمي؟ فك الخرا. 10,000 يا ربع دقيقة اقول لكم تيمي اسمعوني حمضوا لعبوا رمان وبوكسيات. هذا هيك صار الموضوع مضرطة. هذا الموضوع مضرطة. احنا من مضرط خله خرب عليكم الروم. السلاح تصلح صح فوكس؟ وينكم؟ ايه هو كان تعال علق الماوس يا اخوان علق الماوس. تعال تريدون طاوة ها؟ تعالوا. لك تدري جلدة عيسى جلد؟ ابلع عيسى. تعالوا اليوم اشككم والله. تعالوا. الت؟ لا ما يفيد حتى الالت ما يفيد. عندي مشكلة صارت. يدوس الالت على اساس يروح الماوس. ماكو ما يروح باقي. يلا اطلع. لازم ارسل. اكمشهم التيمك اكمشهم الطاوات مالتهم اكمشها. غير الله والي البيت وقفوا لك بهاي. الله يخليك. والله انت تضحكون. ترى الماوس مالتي وقف ارحم امي. ترى الماوس مالتي وقف. الماوس وقف ها؟ روحي روح حموضة روح. لو بيكم خير تلعبون لعب نظيف. تسحب درعي لو تعرفون تلعبون لو بيكم خير كان لعبتوا لعب نظيف مو نيدات وقمتوا ترجفون هيك يما اخ. يلا نتيجة متعادلة هسه تكريتي. يلا انا ما موجود. يلا بركد لك بربك. والله نسيت. برافكم لعبوا سيف. سيف يلا سيف. يلا اسكت. وربي حلو باقي كلين. والله اللي وياي ما شادين حيلهم. والله جاي يصفون عليكم. والله لو الماوس وقف. واصلا الشيء الوحيد اللي فوزكم انه انت ما وقف. يلا دبلعي خسروا عبرنا. باقي كلين. يلا دقوهم يلا عيني. يلا فدوى عينك. يلا روح ليك مو بتعبك. يلا برا يلا شيلي شوالاتك شتي وربعك واطلع برا. يلا طار. يلا فدوى قبلك. يلا ابدا خلينا طار. وباقي كل. وقفوا يطلعون. لا ما بيك. حلو بس تكريتي. يلا دبلع. يلا صوتي والله انتم بستوا لانه تكريتي خرب ماوسه يا نوب. لان انت كنت تخسرهم تكريتي وتعزل احسن لك. والله يا نوب ملك الفشل. والله وين الببجي خزيتنا. والله العظيم خزيتنا. لا موسي عطل ورا ما كتلته. موسي عطل. قال لك ماسي عطل. الله يا ربع منين اعدل منين دقيقة. لا مو نفسه سوي لنا هاي الصغيرة. اريد احط الام 24 اسمها ويبون. اوكي ابرنا شلون اخليه؟ لا كافي مسودع. هاي مو هاي زون عنونة. يا عنونة يا وهلا بيها. اكو زون عنونة بس 28. عندش رومات انتي؟ خلينا نلعب انا وياك 1 في 1 ما عندي رومات لا. وين هي الاركيد؟
بس سوي لنا اياها هذيك. ابرنا سوي لنا روم انت وانا وياها 1 في 1 بشرفك. ترى عليك ما العب ويا ايش مستويات حنيطه. بشرفك. اقول لك شو مي بليز. اني بشرفك. يلا بليز. وين هي؟ مو وين هي؟ منين؟ اصعد فوق. خلي شو اسمه يقول وياي. اسمها ويبون. سوي هاي ويبون ثاني وحده يمكن ثاني وحده اصعد. شنو لاي اوت؟ هاي ويبون اي ثالث وحده. اي سويها دو مو سكواد. هي لاي اوت. اي شلون اغير؟ اوكي حلوين. بس لحظة خل اجيب الرقم الروم. مقفلة هاي يمي كلها ماشي. راح نوب راح زعرة. ها؟ حق تكتبين عندك رقم الروم ولا بدزه بالتعليقات يا كان ماكو مشكلة. نسوي لي انفايت. اي اسف ايش فيكم؟ ورانا بس طاهر والله وربي بيها مكتبة. ها؟ ما عندي. اي بيها مكتبة صفر واحد. لا خو عيسى لطش لها عيسى. دش علي لطش مو عيسى هو قتلته فيعني يعني ريحانة لطش معاها. ما ادري يا اخي والله العظيم دمرنا هالولد هذا راح ابنده. يعني لاطش مع ريحانة الحين يريد يلطش مع شو اسمه 10 يا حين معذبتهم وربي معذبتهم. وربي 10 يا حين زلغ نفسه عليك. عاش يا ملكة عاش. قام خطيه قام يشوف قام يرجع وعاش وربي كفره يا حين. فعلا ان كيدهن عظيم فعلا. وين هي اصلا؟ ما مو موجودة رياحين راحت نامت والله. قام يرجع بتكريتي والله. عاش رياحين عاش زلغ نفسه عاش. ايش بها هاي؟ تشبيك ليش محمد ايش دعوه شكو؟ من كان يلعب قوي؟ هادي لا هادي هو قتلته. واحد قوي ترى ها؟ ندري. اوكي والله ندري. باقي يلا بس باقي 2 يدخلون. يلا دخلوا. باقي 1. يلا هذا خالتك مرة احسه هاك تكريتي. ايش قد مستوى؟ كيدي باع كيدية. لا 71 كيدي 1.6. يلا بلش. هذا حسابه سي 17 هذا هاك. والله لو اجيب لكم بس واحد وياي يوقفكم تكرد. ما عاد روحي. وقف. شنو حاكم؟ شنو حاكم؟ وقف اعطيني صوت. اوكي راح ادخل. ها وين حساب وين ديسكورد مال حاكم؟ حاكم صقارك. شنو هاي؟ شنو هاي؟ نايم. لا قاعد باللعبة. وانا تكريتي ايزي. تعال بالبداية راح اموت. ها ترى ما راح احيط هنا. زهرة. وانا ضلعي ابو العيس. الو سمعني ليش تقتلوني؟ والله تسمعني. حيدر شوفوا هل انت بخير؟ انا بلعت. حيدر ما يحكي. حيدر انا هذا عيسى ردت حالف. ايش حمزه انت شو اسمك؟ نزله يمك. نزله يمي. نزله يمك. اول واحد يعني وصل لعينتين. حمزه تحالف وياي حمزه. انا وياك اصدقاء. بلا سؤال. رجاء اني اقول لك احنا نلعب ولا نضرب؟ صوت يعني صوت بس تري سنايب لنا عاد. لا ما تقدر لي هي لا تخاف ما تقدر لي والله. خلنا نعطيها مجال. ليمون 10 بلف ليمون تحسراني سكريتي جمهور يمي حمر. والله اجي حيدر
حيدر بشو احسن لكم من حيدر فالورنت. لا حيدر والله لا احسن احسن لكم من من الفالورنت. اللعبه الواقعه والله. وي عاش. اي خلوها كلها هيك. بعد الجي تي نسوي لكم رومات. رومات والفالو ازرب عليها. وعندك دم حيدر؟ وشو؟ لا لحظة خل اسوي تي سلاش ريفايف. مسوي لك تي سلاش ريفايف. خرب يوم الاس اس زين يعني على الاخت الاس اس. يعني انت لاعب رومات وش اسمه؟ هذا الام 7 كان اخذت الام 7 هم. وعلى اسلحة وشي والله ما عندنا طلق والله. طلق شنو؟ ما دا اقول لهم يعني عبالهم نحن مجهزين ومعتدين. حاليا كل شيء ما جاي اسمع. عيدها. وانا حاليا لا خوي اسف. هيلب مي ولا ندمع. هيلب مي. يسمكونا. اكيد هاي تحالف مو؟ يقول ليش تفنش؟ تحالف. شلون هالبيعه بشده عشت ايدك حجي. تحالف. لك تحالف. باعني عيسى النقص من كل الجهات. اي والله ايش نسوي؟ اقول لك انا راح اظل هنا مكمبره. خلي ما يبوشون. ايوه هذا سموك ثاني. هذا سموك ثاني. اي والله. تحالف. ما عندنا شيء. اقول لك بالسبكتيت شلون يسرع. لك ما ادري باعني صاحبي والله. وش ليه؟ هو هالواحد. تريد ريال ماشي. يلا نبش. بس اثنين. اثنين؟ لا ما واحد اقدر ورا. امي. اي واحد ورا. بعد امي ما اقدر. خرب يومك. انتظرني. تكريتي. يلا للوب بالنعال. زين انت بس اريد افتهم شكو فصلت يعني انت ليش فصلت؟ الله ليش فصلت؟ ليش فصلت انت ليش فصلت؟ اكفر بك هسه. هذا ستريم سنايب عليك للقندره. باعي يقول لي اسف هذا الكتني محمد رياض خرب. يلا باقي 11 شهر. يلا وينهم جماعة التحالف؟ انزل حق لي حمزة. صار هدوء. اقول لك حيدر قال بعدهم اللي هنا. لا اجى جبش. اي بعدهم مكمبر ها ماشي. Marked a location. تعالوا خلينا نفتح بث ليلث ونضحك عليها. تعال. ايه بعد امي. لما اشتري. وي شلون تاخذ ثاري رحمه لوالديك؟ عدل غير تنزلنا انت. مرت الثانية عليك ننزل تراني ما اعرف. ورسمي. ماشي.
كل الحالات راح نموت. والله نيت. لبس نشوف لا انت اكسبوز. يعني ليش تفنشون؟ يوسف تعالوا عليك الله جيب لي هيلات. يا الربع تعالوا جماعتي، تعالوا باعوا هذا ذا ثلث، روحوا للستريم سناب كتلوها يلا. روح هسه جماعتي يلا والله يقومون بالفز عاد اشوف ايش راح يسوون. يلا جماعتي ساعدوني جماعتي يلا احبكم. ستريم سناب يلا الكل ستريم سناب يلا يا اخوان يلا. كفو حيدر قتال البعيد. يلا اس يلا جماعتي. تحالف اعتقد. هذا تحالف ارفع ايدك. اخ يا ربو اني لازم اروح. اي تحالف. عندي فد ساعة ما مسلاح. ساعتين بعد لازم اروح. يلا الساعة 6 صارت. هذا Marked a location. ادري لازم اطلع من وقت اجى الانقاذ. مدارس وزحمة. يلا لا اريد يلا ما ندخل بس يلا. يا حبيبي ايش قد كيوت. اريد هيل عمو. هذا الصندوق هنا لو تي هذا هنا. هذا فيه. اي ثاني لعنات طب بالبيت وهاي لك. طب بالبيت دربال شنو بالكاس بريك. لعنات دل مضغوطين ليمون. تكرتي تدفع على بثي جاي تدفع على بثي. ليمون لقاء مستودع والله كريم. باع الشير مالتي هذا الشيء حس تكريتي باع الشير مالتي. من هو؟ هذا الشيء حس يعني. خرب يوم قاعد شلون كمبر. هذا الثاني اللي هنا. يلعب تقييم. اي والله ابو العيد صار لي هواي والله. شفت الليمون؟ انا ما شفت الليمون. ورب الكعبه زين هاي قدام المتابعين اذا ما اكفرش بحياتك بس نلعب راح ليش هسه كفرتك بحياتك يابا. وين روح القتال؟ وين روحك الرياضيه؟ عمار 10,000 ليمون. لا ترى مو ليمون هو يعني صرت كريتيف يعني اخترعتي اغنيه جديده ولا شنو عرفتين؟ موجود اصفر انا في الليمون موجود. انا في الليمون موجود شنو؟ انا في الليمون موجود. ترى ضربت بالاغنيه. انا في الليمون موجود. اصفر ليمون اصفر تعلم يلا محمود اصفر انا تكريتي المحمود. اصفر ليمون موضح هذا صاحبنا ها. اي هذا التحالف نفسه. انا بس اريد اضحك عليها من تموت. اضحك عليها هيجي وراها شنو ماشي. اهم شيء تيفي اللي راح يفوز. راح خلينا نشوف والله وين البث مالتك. هيا تعال يلا تشوف. اي اهم شيء وصلنا للنهايه مو بنص الجيم نموت. يلا خلينا نشوف. انضغطي يا اخي بوشو. شو وجهي؟ هذا يريد بس هذا مكمبر يريد بس يقتلها. خليه برانا. صاحبنا المقص جاي يخترع. انا اشوف شلون راح تجيب الجيم. حتى العالم يمي ديبارج. البعيد دمجني. راح تومسون. اريد تومسون عمو. ورطه ثاني. لا قتله.
لا لك ما عندي سلاح يمه. ما عندي سلاح تورطت. أنا عندي يو ام بي وعندي ام 4. اعطيني يو ام بي. طلق ام 4. شغلش تحالفات. هذه هنا الحكي. طلقت الام 4. اشتغلت تحالفات هاي ابو رنا خطير. عيب عليك ما تحالف. ورب عيب الكعبة عليك. تحالفات. عايش. طلق اخضر. خلاص تعال خذه. يلا نركض للزون. منين هذا اللي قتله صاحبنا؟ عندك سموك حيدر؟ لا. أول هذا صاحبنا المفهوم. يلا. في برا هذا ورا الجدار كلش. ورا الجدار؟ هسه راح أي. توقع. هو أكيد راح أوقع يعني. حتى أحمد السيد يباوع لي يعني. قلت لك. يلا تقدر حيدر تقدر. هذا خلاص سيدي. يلا. وي. هاي جيجي ولا يهمك ولا يهمك. ترى واحد عدت له صاحبي ليش قتلتني لعد؟ أنا أمنت بيك. تكريتي اسكت تكتب من البداية بلعت. لو قلت خير ما تبلع من البداية. بس تكريتي ترى هم طلعوا الثاني للعلم. ترى احنا الثاني انت يا مرتبة 15. ترى لا جابت حلو. لك واحد وتحالفات وكعبه ودنيا وما بقى شغله ما سويتيها طبعا بالحياه. طبعا شقيناهم بالنص. انت اللي ما فيك خير انت بلعت في البداية. والله انت افشل لاعب ببجي ومر على تاريخ الببجي. لو تعزل احسن لك. خيره بينزل لو وياك. تعزل احسن لك والله لو تعزل احسن لك. يلا دبلع يلا يلا بخير جيم ثاني. يلا يلا 6 موسى بعد هايط. لا يلا ما لا ما هايط يلا ما هايط كيف يلا ما العب زين يلا وخسرتي زين يلا ما يخالف راح لك انت خسرت من البدايه. هاي مو انا ترى مو الي فنشتي ها محمد رياض اخاف على بالك اني مو اني هاي الدنيا قاعد تحلف بمتابعيها عليكم العباس تعالوا ساعدوني وانت شاري. لا عاد انت فتحت البيت اهل قد هالدوده فتحت البيت واجيت خليتهم يجون قام يرجف تكريتي راح لي والى هنا يا اخوان المتابعين. ابلع الطاوه مو انا ترى مو انا بلعتها ترى ماني بلعت الطاوه. ترى ماني بلعت الطاوه ترى اللي وياي بلعب. يلا ابلع يلا بالعافيه. عباس يلا بالعافيه الطاوه بالعافيه هو واحد منكم بلع طاوه ايش العلاقه؟ تشقد عيب يلا بالعافيه عليك. والله فشلت. حمضت انت وياها عركاتكم ونسه. عمي والله مو يم اللعبه هاي شبيك لابسه هذا الثوب مالتها تقول رايحه خطابه عبالك جايها خطابه ما ادري منو. انت بابا ايش تحكي انت ايش تسوين بحياتك ترى زربتي بحياتك انت زين لا لك انت من حسابك صار بي خير وعندك بدله واحده كان احكي وياي. وشنو هو الحساب؟ هي بالحسابات هي شنو بالحسابات؟ دكتوره مريم بس اقول فشار قبل ما راح انام تمام؟ لا ما تحكي حلقك هذا اسمع تمام ماشي اوكي. حلقك هذا يتسكت ب $300 انت اقوى حساب بالعالم. ها شنو وين سكت؟ ليش سكت تكريتي؟ طفر معقوله شي انهزم؟ صدق كذي ليش سكت؟ $200 والله وين رحت تكريتي نتك واقع تكريتي نتك جاي يفصل نتي واقع. اقول لك عندك مشكله نت واقع والله خطيه تكريتي خطيه تعالي قاعد احركني يا شباب. لا اسمعوا اللي فشلتينا دكتوره مريم راح يا اقول لك ترى والله اخربها عليك وعلى دكتوره مريم صير مطيع. باعي الحلق هذا يتسكت ب $150 على حساب يعني شنو؟ تمام بس انت لازم نروح لك $150 شنو؟ نروح لك انت غير مستوى غير لعب بس انت ما بيك خير ليش جاي ينهزم؟ مو جاي يحكي وياك
شو ما يحترم. انت تسوي ديسكونكت ولا شنو؟ لا والله ما ادري، بس انت يعني انت المفروض يا تكرت يا عزيزي. كافي حيوانات، كافي اي والله. $150 قال حساب، روح اصرف انت شدات وش اسمه يلا وش تكريتي. يعني عيب، يعني اني صح فشلتك قدام البنات بس يعني ما تسوى. ما تسوى. ما تسوى. التنوره مالتها ما تسوى والله من العموضه والله. قامت التنوره بطرشي. وانت شوي ترى غيرت ملابسي. ستريم سنايب يعني انا ادري فشلتك قدام يعني البنات وصاحباتك. هسه فيلمك احترق. هاي تكريتي بنات، هاي تكريتي، هاي حقيقه تكريتي حموضه. تكريتي بحياته بيعرف يعامل المرأة. وليش طشيت براسي تي اشوف العالم البث مالتك. والله طشيت براسي ايش بيك؟ تكريتي بودي اقول لك شغله بس عيب. طشيت براسك ما تقدرين. لك انت ياهو، لك انت بيشكلوا، لك انت بيشكلوا، لك انت بيشكلوا. طشيت براسك انت ياهو، انت ياهو. هذه نحكي على اللعبه، ليش اخذتيها بموضوع شخصي؟ انت ياهو التسولف انت ياهو بيشكلوا. يعني تكريتي بس دقيقه، مجرد انه اني قهرتك قدام صاحباتك يعني بصراحه ما يصير. يعني بصراحه ما يصير يعني قدام صاحباتك. يعني أنا أدري بعض البنات راح يقومون ما يباعوا لك، ما حد ما راح تعبرك ورا هاي السحله الخرافيه بالروم وبكل مكان. يعني حقك. زين ممكن اقول والله شغله؟ العظيم حقك. اي قول تاج راسي. قول تاج راسي. زربة عليكم انتوا الاثنين ولا عن ابو لعبتكم الواقع. يلا عافيه برا. اروح للشغل انا. لا اوقف ما بني يسوي لنا. خرب حطي ورطنا. يلا يا باني هم اروح. وانا اروح ويا بعد. سلام عليكم. شنو؟ حبيبي ذيب حبيبي. تصبحوا على خير. الله قلبي الله ياك. سلام شباب. ولا ذيب. يلا انت شنو باقي؟ حتى رومات ما عندي قيم وضعيه. والحساب مال غيث. الحساب مال غيث. شنو حساب مال غيث؟ حسابك انت تلعبين بيه ما بي؟ تريدين حسابي؟ لا مو هو الفكرة انه انا ما بي حلو اظل فاتحة التليفون مو محملة اللعبة. تريدين حسابي؟ لا عندي حساب بي هاي مال غير. حسابها قوي ما بيروح. لا خطية عفوها. طبعا لازم اشحن فلوس. يلا اخوان انا تاخرت لازم اروح. حسابك انت حسابك تكريتي والله. لو شو اسمه ما تني يطلع لي. مال ناس زبايل حلو. انا حسابي مال ناس فقور المنظم هالدود. صار لك 28 سنة رواتبك دقيقة، رواتبك الشهرية المنظمها بس رواتبك المنظمها الدودة تاكلها بعدين بالقبر. بس سولف لي الدودة تاكلها بالقبر. لك والله العظيم خزيتنا. والبنك على الواحد قسما بالله خزيتنا فلوسك المنظمها. جيب حساب اشتري حساب. خزيتنا هذا محتواك. انت بدله ما عندك خزيتنا. هذا محتوى. هذا محتوى. اقول لها فتحت البث مالتها على البث مالتك. شنو انت دخلت التاريخ من اوسع ابواب اليوم. لك والله العظيم خزيتنا والله. اقول لك اصرف لي التاريخ المنظم من جد. التاريخ انت اليوم المنظم دخلت التاريخ. اصرف لك يا اخي اصرف لك اصرف فلوس. يعني راتبك الشهري ومال بيت والنوبديش الشركه. يعني المن تستلم بالشهر اهل قد المنظم. وضحتي امنين على تعب. دكتورة مريم تقول دخت يابا ضوجتيها البنية كافي. المن شو اسمه بدوال عيونها اذا تريدني اسكت دوري قلبها. بس مريم هاي حقيقة تكريتي. هاي حقيقة تكريتي. انت شفتي بعينك كيف ايش فعل. انا برأيي جديات والله. ما محمد ثاني. راح تظل تحكي مو بعدك مضغوط ماشي. لا ما مضغوط. بعده ضايج هاي شنو صدق شنو صوتك دا يروح ترى. لا والله. اي والله. لا طوش زي تكريتي. لا ما تسوي الحياة مو هيك. لك بابا صار لك 80 سنة تلعبين. اني البارحة لزمت اللعبة اني. انا ما سويت بيك بس على الاقل سويت بيك انا بس قولي سويت بيك. انا والله مقتنع يعني والله. يعني رب المقتنع شنو؟ يعني والله العظيم ضحكت عليك باللعبة. قسما بالله العلي العظيم سحلتك سحل هيك خليت شايف الوصلة. والله الوصلة من تجيبها بالقاع حكي بيص تمام على عيني وعلى راسي. ماشي عداها لا تقول وجواب ما اسمع منك انه انت اقل مستوى مني. ومن تروح تشتري حساب ويصير عندك مستوى شويه بيخر احكي وياك ماشي. خزيتني قدام الوادم. هل قد راتبك بالشهر؟ اقول لك هل قد تستلم شهريا؟ هل قد تستلم المنظم فلوسك؟ بس سؤال $200 تشتري بيه حساب $500 ما تقدر؟ صدق تحكي تكريتي؟ صدق تحكي؟ والله خزيتني.
والله بس خزيتنا اسالك سؤال، والله بس سؤال. خزيتنا والله خزيتنا تحالفات والقرآن وتقول لهم تعالوا خزيتنا. انقذوني وتعالوا ساعدوني وما ادري شنو، واللي يجيب لها سلاح واللي يجيب لها لفه فلافل واللي يجيب لها حمر حموض وهاي كله، ليمون ويلا طلعت مركز ثاني. اشرب الف ليمون ليمون افتح سرعان الاول ليمون يمي تحول. حمضت. كافي راجعوا يلا. الناس. يلا تصبحون على خير شباب. يلا ماشي. بس تعلمي لعب. باي راح اسوي دفن، ما راح اسمعش بعد. يلا منها انا ما تسمعني فانت اللي تبغى بث يا نوب. روح اشتري حساب، طور مستواك شويه، اصرفهم الفلوس تضامها للدودات، ما ادري تدفنها وياك. والله ما ادري شو راح اسوي بيها. وراها تعال احكي وياي. والله يا الله. توشه تعال افتحي ببجي. توشه تجي ببجي. وينها توشه؟ مو على البيسي انا زجاج. شباب هسه هذا اول هدف انجعص، اول هدف تم القضاء عليه. بعد البقيه وين من اتعارك بعد؟ والبقيه وين اتعارك؟ اني شنو ويا من اتعارك؟ تعالوا اتعارك وياكم بالتعليقات. لا احبكم. ليش محتاجه فزعه؟ تعال خلينا نلعب ببجي. خليني افتح الحساب مال غاية بس احدث بالتليفون. وينها؟ تريدون ببجي؟ لا احول بالو شباب. شو تقولون؟ وينكم؟ خليني اسوي لكم. كرتي يعرف يلعب. اقعد نوب. والله السلاح اصلا زين كامش السلاح وجاي يلعب. ايش فيك انت؟ ردت تحكي؟ وين الحساب مال غيث؟ افتح سران الاول ليمون يمي تحول لك. افتح سران الاول جمهور يمي تحول. ليمون 10 بلف. طيب اي شباب بيشكل الليمون اليوم. حيرة موس بعدك عايش؟ تعال مستودع. تعال عندي. والله بتشيك. تعال عندك روم؟ ليش فشلتني قبل؟ عسيرة روح نام خلاص. يمي مسيطر على الوضع. أنا بس في GTA ما سيطر. وش اللي تفاعلي بالبيت؟ ما تصعديني مع عنبانية عليش العباس؟ قولوا لها شباب خلاص صعديني مع عنبانية. بركم قولوا لها والله جوعانة. نس عشان هالتليفون قاعد ببجي. بس مو وياي. ايه طبعا ضدك. تعال ضدك بوجهك ضدك. توشب عليك الله مع عنبانية من ديدش بربوك. انا اسوي لك رومات. عندي ايش اسوي بس ما جاي سيطر اليوم. اوكي مهكرة غير ثاني. كنا ما يخلونا نسوي لبات قبل. نروح هنا نكتب انستغرام.
دقيقة أنا ليش معقدة أم السالفة؟ أنا لاحظت نفسي إني كلش معقدة السالفة. طرشي لك تكريتي الحموضة. هنا شغل تعب 6 رقب. واحلى معون توشي من التوشي. صدق حمزة ما أقدر غير تقول لي. وينك عندي؟ تعال تعالوا شباب نسوي هاي بالله. Tell me why are we. هذا يوم؟ هذا يومي؟ اوه عزيز عندي 16 يوم هم مجاني يعني. قول اوكي. اوقف وش عليك الله صعدي لي بالمية. اي والله والله ما ادري بعد انتي وقلبك وش صعدي لي بالمية. لا شو المفروض اكتب لكم الرقم ترى والله تقدرون تشوفون. ايه علامات حمزة غير تقول لي والله ما ادري. انا افضل اللي بينزلي طلب صداقة. تايجر والعباس ما صار ضدك. والعباس ما صار ضدك. والله ما صار ضدك والله تايجر. والله ما صار ضدك. ليش؟ قلب الدنيا ما صار ضدك. Let's go. ضدي عمي روح ضدينا نلعب. قول لي موت. The blue team has scored for the first time. إذا راح ضدي. طافي من تايجر انت شايفه؟ شايفه يمشي من المستودع اللي شايف. Cover me. تايجر هلا وليت شلون استخبرت؟ طيبين انت شلون؟ هذا حيدر صاحبي. لا حيدر ما راح اعرف وياك. لا حيدر ما يورد ما يورد. يقتلون الوادم. يا الله خبر عليك. Is unstoppable. Mark the location. Dead.
شنو يدي ياخذ؟ is in the lead. رجع Cover me. Enemy down. Reloading. ضرب كذب من كل الجهات، صدق كذب. على عينك. Killing والله اذا spree لقيت for the واحد red لبناني team. حلو اللعبة اعطيه فيه والله. Clear. Expired. شنو حيفوزون هذولا؟ خبصنا مستحيل. وي لا والله لا ما يفوزون. ايه Killed. بعناي. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. العب سيف. Great. You're about to win. The red team doesn't have a lot of time left. كسرنا. Dead. Killing team spree victory. for the blue team. كسلون الواد. ايزي ايزي ربو ايزي. شنو كلمة له؟ والله ما ادري. ربع ربكات 12 هم متابعين. نعم هم متابعين. اخ راكم ضيفني. وانت تقدر انت تضيفني من يمك؟ اقدر منها اضيفك صح؟ ما اقدر اضيفك، لازم انت تضيفني واقبل صداقتك. تعال ادخل من انا مود اضيفك. لوك ليست فين؟ شلون نسوي؟ وين نجيب الاي دي؟ طلب وانا طلب والله ما دازلي. يا تمام. هاي تفتحوا موقع فرح الله لا تفتحوا. ما عندي وينك؟ I need a weapon. Team match. Let's go.
The blue team has scored for the first time. هذا ما كنت مدعي. وينهم؟ ايش سووا بكم؟ لا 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 أخاف أنا أسوي شغلة غلط. أوقف خذني والله يم الثالث تبيع بناطة يا أخي. شو The blue team is in the lead. ايش في ايمي Killing spree for the blue team. Woo! مع الايم. Killing spree for the blue team. في ايمي. اتجاه. Reloading. يلا قدرت عليها. Watch out. يلا قدرت عليه. يا ابو زيد 37 واحد. Watch out. صراحة بس يعني نحس بالاسيست يعني مثل ما جاي تشوفون يعني كلها اسيستات يعني راح Great. You're about to win. The blue team is about to win. No mercy. اهم شيء انه اني ساعدت تيمي فهمت بالفوز. Half of the match is over. فشلوا. خليني يجي قدامي. In the lead. Killing spree for the red خليني يجي team. قدامي. مردودي. Blue team victory. لا اله الا الله.
منها شو ايزي ذولا. يوم كفى دفن. شلون قتله 16 واحد؟ خلاص عرضي. كفو كفو. 16 واحد خمسة قاتله. دخل الله. 5 صدق كذي اتفقت 5 والله فزيت. شوت اشوف هذا انت عندي. ويلي اوقف هذا انت. تعال انقف. هذا انت بربك هذا انت. احكي بصراحة. لا صاحبي ها. واحد اقبل الطلب. وين قدرنا نضيف لا بعد دخلت. حتى انت اوفلاين صدق كذب عندي. اني شايب. لا بربك صدق انت شايب يجي قد عمرك. ها دزيت لكم لايداني لو نسيت ايد دزيت لكم. اني بثي متاخر يا اخي بثي متاخر ليش ما اعرف. زبيدي يلعب ها. وش اللي اوقف سوري وشات في شيء ما بس نسيت. وينك تفتح اللعبة تقبل الصداقة صدق شي بأندي. ها تريد 1 في 1 أندي موجود بس منها استرش له سنايبر ورا هذا الجيم خله حمي. ايدي جوعانة. Team match. Let's go. أنا آسفة شباب تريدون راح نسوي هاي المستودع على هالقدوته مو المستودع. راح أسوي هاي وراها ال 16 8 ضد 8. أوكي شباب. ماركو ابلع. لا ماركو ايزي. لك عيني ليش تشمي الرمانة؟ ونقروزة ها؟ لا ولا يوفق ان شاء الله. Killing spree for the red team. Nice shot. ايدي هذا هكر والله من دني. هذا اتش بي منا قصريدي هذا مو هكر. The red team is in the lead. عيني بس عيني خارق. ويو
ايش بيهم ذولا يماي. عندي خليها سنايبر، عندي تشوفني برا شو وضعيتي تعبانة ها. تعال ضماناتك لا تزرع قنبلة بالشارع، والله ازرع وردة. كويس يفوزون. Marked a location. احتراماتي بس يعني أنا جاي أقوم لاعبك، والله ما جاي أقوم. عندي دمج وهمي والقرآن عندي دمج وهمي. هاي يما انشاق شلون بشر. The red team doesn't have a lot of time left. صح مو حساسيتي بهذا الحساب. Killing spree for the blue team. نسيت والله نسيت صح. شورت لابس خلوها سنايبر. شوف وضعيتي. خمسة. أنا جايبة 16 كتلة. أنا رقم 1. أنا داخل بحساب تايجر ها شباب. بس شنو؟ وليش بثي متأخر؟ وقف. بثي ليش متأخر يا أخي؟ وبثي جوز متأخر. وينك؟ اللغة الإنجليزية. تعطيها شنو؟ واو. والله لو أسويها أفخ وأدخل إياه تايجر وأنا داخلة بحساب تايجر. ويوم شوفوه ألعب ليلت. عندي استعداد 1v1. إيش لاعب متوسط ويحب البنات. الله. انتظر بربوسة لك كله بوس. انتظر ورا الجيم ادخل هسه. خلينا نلعب only sniper please because it is not. ما اوقف انا ما عندي. ايه انتظروا وراها نسوي مكتبة. وراها مكتبة شباب. رش يريد. من عيوني رش. Team match. Let's go. Cover me. ما قصدي اطلع والله ما قصدي اطلع. Reloading.
والله عيب لك والعباس مو حساسيتي. وين السكوبات ريد دوت؟ طح توقف ايزي والقرآن صاحبك ايزي ها. بصوش عداداتي. هذا وينه؟ اي اوقف خلي افعل له خيوط. اوقف بعيد بالهكر. شفته وي اسمعوا الايم ده تشوفون الايم مو حساسيتي يا اخي دائما هاي هيجي اجرها لي جوا والله مو حساسيتي. Killing spree for the red team. ضرب راسك تعال. ايها اللعين اخرج ايها اللعين اخرج لك اخرج ايها أنا ليش طفت الزحلوقة؟ ليش؟ وي عبالي عندي زحلوقة والله عبالي عندي زحلوقة. لك انت ايدي لك والله العظيم أنا مطيتك مجال. أنا اللي مطيتك مجال ترى أنا مطيتك مجال ها. لا عبالك لابس قاط وطالع حلو. Mark the location. بس بعيمي اني مأمي مو حساسيتي لك هذه مو حساسيتي لك مو حساسيتي. هاي يلا نسوي ملاعب خلي هي ودمي روحي ايزي. هاي مو حساسيتي دا تشوف الايم لما دا تشوف في يلعب سكوب 3 صاحبك. وينك؟ اخرج لك اخرج ايها اللعين اخرج ايها الجني اخرج. تعال وين الاربنجر ما عليك وترمي عليه. تعال اخرج من منبرك. هيا اخرج وي انت خرع عاد تسوي حركة. هي انا لما تنجي الاحظ بالاتش دي ار يعني. وينك يا حلو؟ تعال يا حلو. الفريمات والله معقولة. وقف لا تقتلني بدعة الغالية لك بدعة الغالية لك لا تقتلني. ما يصير يا اخي ما تقتلني. شنو هاي؟ ليش تقتلني؟ شنو وانا رول بلاي وقت تحكي؟ يعني صاحبك خيوط ترى ها صاحبك خيوط يندني. اوقف متأكد مو عداداتي والله لك والله لو داخل بحساب ليليت لك والله بتجيك ها. تقول انت على عمر بنية تقتلني بس داخله بحساب ليليت. اوف اني اشور والله ايش اخليه كذا. هاكر وزحلوقاني مو سديتها على اساس ترجع تفعل. يلا بوش يا ملك بوش يا بطل بوش.
وين البانية؟ شباب توشة ما جابت لي بانية ها؟ عندي طلق ضايع، لك عندي طلق ضايع، لك عندي طلق ضايع. اني اعرف نفسي، اعرف لعبي، اني اعرفني. لا جديت والله جديت. لا اتش دي ار ولا شيء، انا دائما العب اتش دي ار. نحكي الصدق بخصوص من الهاي العدادات. تعال لا تزرع قنبلة بالشارع، ازرع وردة، ازرع وردة ولا تزرع قنبلة بالشارع. ازرع وردة، ازرع وردة. لك عاشور، لك عاشور، ويني عاشور؟ دقف ايش فيك؟ لا تتنحس. علي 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 علي. يعني ليه ما نتوتر؟ لك اشوف، لك شو هيدي؟ لك شو هيدي اشور؟ شو هيدي؟ انت ايدي ولا لك شو؟ قصة الحساسية العتب مو عليك. هذا العيب سنسيتيفيتي الهولاني مسج. قد خلت الهولاني يا الله بحسابي، والله قد خلته اني. السحاب بابا مو حساسيتي. لو حساسيتي رأسا اجيبها براسي. ما شفت قدامكم عشان سحر التكريتي يا اخي عاد اسوي حركات فيها الكاميرا. ايزي يا شور، تعال. وينه قبل لا يخلص الوقت؟ خله كتله. وينه؟ والعباس جايبتها براسك، والعباسك وخلل، والعباسك وخلل. اني مو هيك لعبي، والعباس اني مو هيك لعبي، والعباس اكو خلل. اني لك جاي تواجهني اني؟ وينك؟ تعال يا بطل، تعال. اللي يقتل اخر قتله هو اللي يفوز. ها اللي هي اكيد انا راح افوز. خرب عرضي. أنا فزت. شديد يا وقف خرب عرضي. واحدة إهداء هاكا أنت وصديقك. ها؟ إلك أنت وصديقك. شوف ايش سويت فيه؟ خرب عرضي. تدربي. أحبني لك، أحبني أني إنه أني كوني بنية وكوني هيك قوية أحبني. وين المكتبة؟ تعال وين المكتبة؟ ماكو المكتبة توديها. شوني ها؟ تقدر؟ انت كونك ولد تقدر تلعب فيش لعب؟ العتب مو عليك. هلو اقول لك يعني ترى عادي، يعني ترى واذا قتلتك يعني وين المشكلة؟ ليش جاي تحمض؟ واذا قتلتك وفزت عليك ليش جاي بوج؟ يعني شنو بعد ما يعني بطل ملعب وياكم؟ بس فهمني. والله ونس لا بس والله كف شكرا تقدر قلبك. اني يعني شو اسمه، فهمت؟ لا ما شاء الله والله عبالي هيكل. اي والله
بدل قلبك بدل قلبك. اي وقت تريد تقول لي قلت لك، يعني خاف تريد تقوي ايمك، هاي انا موجوده. يا الله هي سهلة. يلا ماشي بدل قلبك. يا الله هلا. باعو شو يجي حتى يستحي يحكي قد ما اني قويه، فهمت؟ قال لي هكر، سمعت انت لا؟ خراب عارضي ماشي. تبي ضيفيني لك بوست مو صديقي كل ساعة شو اسمه؟ وينك؟ 9 7 1 2 4 5 جوعانة ايدي جوعانة ايدي. يلا تعالوا دخلوا سووا بث بالمطبخ. والله انزل جوا هذني الفيديوهات الاي اس ام ار من ياكلون، بس هم ما يسوون ياكلون يمطقون هيك على الكاميرا. شنو ايش قد بقى بعد له كلش هواي 16 يوم و7 مخصص بقى بيه هواية غيوث. يلا اخر واحد يلا. وين تايجر موجود؟ تايجر مش اللي سنة تاور دقيقة شوي كان تايجر موجود. دك ايد ارجع عمك ايدي. بوس ليش ما دخلت؟ انا كلبة. شنو كلبة اسمك؟ لك ايدي شلون ليش تضربني؟ والله بتيمك كل عباس بتيمك. Team match. Let's go. Hello. What? Hello. Are you a girl? ابنية؟ ثاني. First point for the red team. خرب حظي انا بوس، خرب انه. انت بوس عمال بنية دروح عمال بنية. والله صوتك عبالك صدق بنية. ها وشنو حاط علم مال اسرائيل؟ شلح موبايل. ويو حطيت استفزاز كلبي بالله عليك. والعباس عبالي بنية. ها بالصدق عبالي بنية. كيف عارف اقلد؟ وش برنامج؟ شو اسمه البرنامج؟ بلكي خلينا عن صوتي. برنامج ومنعم صوتي الثنتين. صدق؟ نعم صوتك هم؟ شنو حساسيتك؟ حساسيتي زيق. ايدي شنو؟ وينهم؟ بس قولي لي وينهم. اقول لك انا عندي انبوت ديلي، تدري بوس؟ شو عندك؟ انبوت ديلي جاي احس بيه. والعباس عندي انبوت ديلي. عندك انبوت؟ انبوت ديلي عندي ديلي بالهاي. والعباس ياتني جاي احس بيه. تعرف شنو انبوت ديلي؟ لا ماليش على الهكرات انا. يا ايش فيك يا تعال فيك متوحش على الكتله. تعال يا بوي تعال يا بوي تعال. لا وينهم؟ هاي مو حساسيتي. هاي مو حساسيتي والعباس مو حساسي. واحد عنده مدمج خرب انه. هي الشقة ايش بيهم؟ هاي عادة. هاي شنو هاي؟ ما يدري يا اختي ما يموتون. بغيت بي ايرور والله. والحسين بي ايرور. Killing spree for the red team.
ابلع. كيف انت يا صديقي؟ لا تعليق، قسما بالله لا تعليق. لا يا ربي مستحيل. صادق صديقي تقدر. بعدين خرب حظي. The blue team is about to win. Killing spree for the blue team. ايش فيكم ما يشاقون؟ ايه حش فيها. شو ما يتدمجوا. عندي دقيقة تعال عندي تعال. قسما بالله لو بحسابي وحساسيتي صراحة نقول حساسيتي قسما بالله فلا تقدر ها؟ لا عبالك لا تنخدع. لا تنغرب نفسك ها؟ راح عبالك ترد صديقك وش بسهولة وانت حتكون اصعب. لا والله بلعت طاول وربي. شقيتي له بحسابك العبي بحساب. اي والله حاكم. اي والله هو لازم هذا بيرومات. رجع شوف الحساسية شوف. اي موجود بس شو اسمه ماكو. Killing spree for the red team. يا اخي ما يموت. ليش عياط؟ ليش عصبي؟ ايدي صعبة؟ ببلع مطاول صوتين بالمثير. هاي سواره. تعال يلا تعال. لحقونا والله جابونا. وين انا متت؟ هاي واحد عندي يجي دمجه. شوف الحساسية البيض. لا شباب اهربوا. انت طاول؟ والله مش طولت فيه. وينهم؟ الساعة طاول. لك هذا جانب الطاول. كيف بدأت افوزهم؟ وي Blue team victory. عاش جي ورب شقيتهم. اي والله ما فوت على حسابي مو اقعد اسوي رومات هنا ايش بيكم. الاي دي اس مال ريد دوت مو اعداداتي اخي مو حساسيتي. اني لعبي مو هيج. ايدي متعلمة على غير شيء. اني اشقهم يا اخي. 16 كانت يمكن 17 والله ما ادري. حكمكم بتلعب وانها 16 ولا ما حبيت مودها موضة. ماتش يعني شنو احلف لكم حتى تصدقون انه هاي مو حساسيتي. شنو والله ما ادري. يعني والله ما ادري. عاش برنا على الاشتراك. الاعدادات الجرافيك لا ماني سويتها اتش دي ار. صدق تحكي والله بس اقل شوي. بس هذا اللي اريده. متاخر البث لاحظت. ليه؟
شين قاعد تلعبين وحدك؟ نادي العب رومات. تجين؟ تجين ايدي تجين فتحي. يلا هسه اجي. انت التيم اللي ضدنا ابلعوا ماشي. راح ابلش انتو بس قد انتو بس 6 واحنا 8. تمام صرح موضوع هي متعادلة. لحظة شو اسم الاب مال بابجي نسيت. الاب جيم نوب. وش منورة بيش كيلو. بس بقى راح اختار سلاحي السحري. ها بس تبكون. ها شنو هذا؟ أنا من ها وياي؟ شنو من وياي؟ هذا ليش؟ ها بوس انا كنت العب ضدك. اي انا فول حموضة. ها دقيتهم والله. اوه ليش نزلتي انا؟ تلعب وجهي. والله نعم ضدك. تريدون تلعبون ضدي؟ ها هذا 1v1 اي ضد والله. الكل. انت التميم من تريد تلعب ضدي؟ زويدي واحد. زبيدي انا اصلا حاخذه عليك. حلو ليش؟ ثاني شعلي. جيتكم بحث سلاحي السري. ها حشوفكم قول لهم جماعتكم خلي يلعبون سيف. ها تمام بوس. بس لا يا بورا ولا بلعت اثنين بس بلعني. بوس بس يقول لهم جيتهم بسلاحي السحري. جاي اسمع صوتك. ها ترى سمعت صوتك. سمعت صوتك. سامع انا بس فين. المهم شباب وي قد ما اكره الببجي. واحد بس يتركه شويه يبلع. اقوى لاعب. والله اقوى لاعب اللي والله ايش سويت فيكم؟ لحد ثاني 10 كتلات. ها يعني بحس ما راح اشوفك وانتم ما قاعدين. عمي هكر زين منو انتوا ايش قد على كتلات فيكم؟ واحد بيكم ماكل 10؟ احكيلي بس لا يا بس وي اقوى لاعب. The blue team is يا الله. Marked a location. والله لا اخذتكم هاي بتجيكم بس ما راح اخذ لكم والله. طلعوا لا تاخذي سلاحك هذا القوي. ما راح احمر عليهم الروم طبعا. The red team is in the lead. بس مو حساسي. ها Killing spree for the red team. The red تعالوا team لك. is تعال unstoppable. الثاني. تعال يعني هم مو حساسيتي كان توشه ما جابت لك بامي. ايه لك عيني الباني لحد اسوي لك والله جوعانه. Marked a location. لا هادي شغل شباب. والله لا دمج. وقلت لكم لا شو اسمه تنفذوني واجيب سلاحي السحري. Expired. Watch out. لا تنفرزوني شباب لا تنفرزوني. لا من وين تطلعوا شو الكمبر هاي؟ Cover me. Killing spree for the blue team. ها شفتك. رسبون يا ربي. وي
قام يقمز خطيه. شغله مدك ليلك، شغله مدك. خلاص راح اشغل خياطين كشف عدو، تثبيت ايم. شوف يا الغدر. يلا هتج. شلونك ضلعي؟ شلون الغالي؟ روحوا Reloading. Great. You're about to win. The blue team doesn't have a lot of time left. Half of the match is over, and the red team is in the lead. Killing spree for the red team. هذا ضدنا يركض ويانا. شلون الغالي؟ هذا مصطفى اللي توراك. عاش طبعا فيكتوري. عاش خرب عرضي. كريتكم. شوف انا جبت 19 كتله. كريتنا يا ولد. مو ليش ما نفوز احنا احنا مسكين. اي والله جبت لكم 19 كتله. بعد شو اسوي لكم يعني؟ كتيم شلون اساعدكم بعد اكثر؟ جي يا حبيبي. عندي والعباس خلي افتح حسابه وتعالاني وياك 1 ضد 1. ها وشوف والعباس اريدك ما تنش اسمي. وين النهاية؟ 8 ضد 8 مو تدريب. ديت ماتش احلى. يلا اخر جيم وراها اروح اكل لان حمود جوع. لو وراها اسوي لي اكل واحول الفالو. والله كله من ورا حاكم. انتي جاوز على وجه العب ماريو. حاكم 1 ضد 1. ماشي حاكم 1 ضد 1 بس مو هسه حاكم. اوكي واريد العالم تشوف اني شلون اني كزعرة شلون راح اقتل حاكم. تمام يلا. وهاي تحدي. وينك كلبة؟ وينك بربوسة؟ تطلع شمس وانت علي زعلان مليون. بشرط انا مسدس وانتي ام4 صار ما يخالف. انت اصلا لاعب. انت حاسب نفسك لاعب عندي عليك الله. انت حاسب نفسك لاعب. غير الحساسية ما لازم اشوفها بحساسية حسابي. هيك مسويتها بتكتيك بهاي. انا شي جاي العب والقرآن العب بحساسيتي. العباس انت ولد. المهم ولد منا عقصها. ها منا. المهم اسمع يلا. الكاميرا غوشة. نسمع عاد الطيب فك افتح حسابي واحمي. ترى صار لي قد صار لي اسبوع مو فاتح اللعبة. ورد اشوف يلا اريد اشوف شلون تحيطون عليها. ها عود هايطوا علي. تمام عود هايطوا. بس على الحساسية اللي فيها. نلعب وياها شلون نغمض عيوننا. يلا تعال افتحي. Team match. Let's go. بس راح افتحها. لا تتظاهر مثل The blue team has scored for the first time. الحساسية يا ابو رقاع. No mercy. خرب عرضي. تتلعب بالقارات يسمونها هاي. ايدي قام يسوي لي ايدي هذا. شو يجي عليه الطاق؟ رقم 7 ايش بيه؟ ايش فيه؟ ولد هذا. لك موت.
قبل ما تموت. ايدي شاقة شنو حساسية سكوب؟ شنو؟ سمني فرخت. شنو؟ ماكو احترام يطبون لي جوا شنو؟ بس سولف لي. ايدي راح اوقع. بعد شلون تيم كلهم يبشون سوا خمام مثل يلا خلونا سوا يلا راح اطبيكم اني ها. وينكم؟ ايه ولا كيف ورا مرمان هذا يطلع لي ورا شو يزعلوا مالكم؟ رمانات تلعبون ها؟ حموضة والله ذولا حموضة وزني مسطرين. فوق عينك انجرتني هادي لك. موت الغادر الكعبة موت. نيد رقم 3 هذا يفترني قلبوك. اخيني جروزي حياتي ما العب جروزي. ليش؟ لانها مال مناوب. والله احنا ناس شريفين. لك عين لك هذا جاي يفجرني. لا ما قصدت عليك اهل. ايش مش عليك رازا؟ ايش صدق ايش كم شوت شذي لك رجعت عليك يمكن. وين والله تموت بس خايف على الكتلة لو تموت ياد. هذا والله وقف قاموا اسمه تعال مريض يترون ترى دمه مو بس تكله. واحد يحط حبه واحد يطلع صوره. بعض الرمان اللي شمرها ليه جاي يشمرون رمان؟ انا اسفل هذا رقم 5. تلعنه بس يشمر رمان. انا اسفل رقم 5 يا عم شيس مو علينا ما ضد تموت ايدي. ولك بعد فوق يا تعالوا لك والعباس لو حساسيتي اشوف. هو اسمع بعدول عم لو حساسيات غير شقيقهم. زين احنا وين؟ تعالوا خلينا نمشي سوا. والله ما اخليهم اليوم. ضلعي خلينا نمشي سوا كل واحد. والله يلا انا راح امشي. عاش 3 شققهم. بس خلينا ننزل جروزي. تعال هاي جروزي. شنو فريكل علاوي عاد لينو يعني ملوخون بس خلص. لا شاء الله الجيم مالت لي شباب. شوف ايدي واحد بالتين. شريطية ملتوية. والله شريطية ملتوية. هي صغيرة بس تدرين هي صغيرة بس مفعولها قوي. على قولتك. لا اخي لا طبعا نخسر. طبعا انا تيمي قلت لهم بيه يعني طبعا
يعني مو حساسيتك وماكله باميه طبعا نخسر. اي والله وجوعانه ومو حساسيتي، وهذا النوب يفجرني. من كلات صدق كذب. اني 18 كل مو 8. لا مو شي. ليش ما جاي يطلع صوتي؟ توشي سمعك معودة. انت هنا ناسيتك. من هسه تحملي راح يجون ينيدوك جماعتنا. ها صدق؟ اي والله اقسم بالله ينيدوني. اصلا ما العبها هاي، يحشون خلي يحشون. تعال ما شاء الله كلي والله اريد بانيا حاكم، بس حاكم توته ما جاي تجيب لي بانيا. ها هاي قدامكم صار لي سنه اتوسل بيها. ابكي بعد ابكي. يلا سويت ايش دعوه. لحظه اوقف يا بنت، اوقف الصبر مني حملتها. والله دي شوفينا روم شو اسمها هاي. يلا راح اسوي مستودع. تعال بالمستودع اشككم. بالمستودع لعبتي. ها ديروا بالكم بالمستودع ما تقدرون كذي. ليلت شنو من شوكت تلعبين ببجي؟ والله تعال سيزن مدري شنو، ولا تقولين لعبة ببجي من سيزن وصل. لا انا مو لعبة ببجي، انا ببجي العبها اتركها ما راح العب. ها جهل عن الحنين الايام الماضية. والله اسمعني يعني اخر مرة. ها هي حمل انفنتوري ما محملتها انتي؟ ما ادري ايش قد ما حملتها. عاش يقول لك already in progress. لا مو انت قبل شوية شتي شو اسمه ما حملتيها؟ لا بالله شو والله ادخلي هسه بس خلي اكمل مدخلي. شنو ما احترم اطلع؟ شو انت كلش ما تحترمي ما دافتين يعني شلون نستدعي ولا نطلع شلون؟ والله ما ادري شو بايدي. يعني انت يعني تيمي فجرني يعني. نروح نغمض عيوننا احسن لنا. حمليه انتوش حمليه. شبي اساسا نبول الخاصوره بنيه خلاص. والله يعني فوق ما مو حساسيتي وما ماكله بانيه. وشنو تشي سنايبر اخي سنايبر. اي شو هذا متوحش. عنعن بس وخر حسن وخر سنايبر مكاني سنايبر والله شو سنايبر هذا يلعب راش وبعدهم ما يدرون. والله ضربت طلقهم كان خل افجر نفسي. شلون افجر نسخه هذا؟ طيب سنايبرك انا مي سيزن الاول يعني هذول ما يلعبون سنايبر. ما يلعبون بس حسوا بيوم السنايبر والله ما يلعبون. شنو هسه يحولون شوي يحولون. شنو ضربته طلقه. وي على الهيد. يلا حولوا. انت ما تحترم. اوه هذا المحظوظ جيت طاوتي. منو؟ يابا هذا ايش بيه هذا؟ يجيك بالطاوة؟ لا مو يجيب ضربته طلقه جت بطاوتي حميته والله طيش. الثالث الثاني كونكر والعباس تميت. ها اني كار. ها مو ام 24. ها ما تبي قاعد اذا تطيح بطرح. ها يعني اقول لك ترى يعني هم اخذوا كم نقطة براش. ايه هذا وجهي هذا وجهي. شنو هذا عدوي والعب. شنو طالبينه والله شباب. فتوشة حاكم يقول لي قومي مشاني. اوكي بس يعني انت دقيقة انت ماكلي؟ لا
ما في اوكي لا ناكل سوا. ها هيك يمه صار لي ساعة لا بس ايش عليك؟ ما ادري شنو ما يحترمون. هذا جاني طاول. يبو ايدي اللي يحكي منه كان زبيدي. حسن ايش بيك صاحبه؟ هذا الله وجه حيجر. ترى والله ما وجهنا بحساسيتي. يا حساسية. هذيك روح يسوي الحساسية. ما صار فينا حساسية قد ما حكيتي بالحساسية. شو تسوي؟ ماكو وقت غير فاتحته على مود اسوي رومات هنا. تالي تجازوني. يعني هسه تلعبين بابجي من سيزون 1؟ لا بصراحة سيزون الثالث اجيت وتركتها. وش الموضوع؟ ولكم سيزون الثالث كنتي بعدك حتى ما فاطمينك من الممية. سيزون الثالث قبل 4 سنين. ممية يا ممية الله. انحمض شنو؟ يبو بس والله احييك ماكو واحد لعب وياه اشور وغلبه اذا ما حمض عليه وقال له اكثر. بس انت الوحيده اللي ضحكتي يعني انت ضايتي تضحكين وهذه بالعاده كستريمرز والله كستريمرز بيش معروفين لعبوا وياه وغلبهم وضاجوا صوتي عالي. هو اشور انصدم بلعبي يعني اني ادري. لا انا تسمع لي صوت. ايدي اي والله. ايش تو شيء ايدي. يلا يا عيني هسه نلعب لو غمض عيوننا. يلا حملتيها؟ تلعبين 1v1 تو شيء؟ اقول لك والله العظيم اثنيناتنا فاشلات هسه. بس اسمعي والقرآن اني هسه افشل مني ماكو. لا اني افشل منك. اني مو حساسيتي ولا كل شيء. لا والله بس اساليهم هسه ما يقولوا لك. انا اذا تعرفين بالحساسيه يعني تعاي مطخ الحساسيه هنا. تعاي حبيبتي تعاي. دخلتي؟ انا اسفه بس ما محملته؟ لا هسه ديش مرة دخلتيني بشين كان؟ ديش مرة دخلتيني بيه؟ هو مستودع هذا نفسه بس ورا التحديث يعني شو اسمه والقرآن شلون بانيه تشوك شيك على العالم. شو اسمه هو؟ شنو؟ انفنتوري. ارينا يلا دحمني ليش والله تحدي 1 ضد 1. انتي جبانة. صبري هاي هسه تم. خلي اشوف من جبانة. هاي سنايبر لو راح شو تريدين؟ اقول لك احكي لي. انتي مو تطيرين شو اسمه براسي. جاي اسالك والله سنايبر لو راح شو تريدين نلعب؟ فوق ما جاي يصير كريمه خلي الخياره ليش؟ لا انتي مو تصير اللي شي براسي. شو تريدين حبيبتي نلعب سنايبر لو رش؟ اقول لك اي هسه ما تطلعين سباعيتك عاديه. بس قولي لي سنايبر لو رش. بس سنايبر لو مسويه سنايبر انتي لودات مال سنايبر؟ كار. يلا انا همتين كار. شوفي ولا قرآن شلون بان يم اللحم هيجي تشوك شيك وتخينه. اموت من هالبانية واموت من الاثنين سوا شباب. طبعا محمد ناصر سوى حادث اول بارحة ضرب يعني بالسيارة براسه فدي هلوس هسه هو يموت على الايه. ها بس لحظة يلا تعالي توشي. اوقف لحظة شنو شلون اغير اللودات نسيت. فجر نفسي شو بالكنترول ويجي بالكنترول. طيب الماوس شنو تجي تقتليني. قتليني ما قصدي قتليك. مو قصدي قتليك. لا يا الله بلا حق اقول تعال قتليني. خرب عرضك يا دوسية. بدينا بكلان الخرب بدينا. تيجي تقتليني. غيرتي؟ يلا خلاص هسه قتليني يلا وخرج. يلا بي. تجمع فشلة العراق. تجمع فشل والعباس انت احسن مني.
والله ستي حلقة والله ابوي. تحلمين. ليش ما يا اخي حساسيتي. تعالي وينك؟ اي دي اقول لك لا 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 امشي خلينا نلعب فالورانت احنا على قد حالنا. تعالي. على الاقل فالورانت بيها احتراف يا اخي بيها لعب. انت وينك؟ تعالي. اقول اي فارة تعالي هنا. ها انت يا تجتي فارة. تعالي. ويو تيش قاعد تقتلني بس جاي تشوفون انا ايش قد نوب هالسرعة. مو قلت لك ثاني كلش مستنوبة مو حساسي فيها. شنو قوة؟ لا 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 ايدي عندي فولد العب. لا تدراني حتى مو حساسيتي ولا كل شيء. ترى انا عندي فولت يعني خلي وين بابا. روحي ليش اني العداني على اساس مسوي يعني. لا ادرتي عندي فولت سكتي. وينك؟ لحظة شوفوا عندي كتلتين ترى ما محسوبات. ها احنا روحي ليش 3 كل روحي 3 كل امشي. لا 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 امشي ليش نكسي. لا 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 هاي السوالف انا قلت لك انا ما العب ليش هاي السوالف مالتي. وينك؟ هاي قفقوت وجدتي طلعتي عضلاتك على اليم. ايدي تعاي وينك؟ تعاي حبيبتي يا بدي طيري حبيبتي. وينك؟ والله التو افور يلا يا نكسة يا وسخة مكمبرة قطعة نفس. مكمبرة. وينك؟ طلعي لحظة يما. لا الله عليك لا الله عليك لا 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 دمي تفلت. وش دمي تفلت؟ هذا اللي شري. تعاي يا مشدش. تعاي خل اطلع غضب الله بيش. تعاي سحلوني والله سحلوني والله. وينك؟ اكرم الله انت بوجه. باعي فارة اي وينك؟ تعاي خلي نثبت نطلع من يميني شو من يساري. ايدي تعاي. اني توشة تقتلني. اني بحكي فرحتي مو يساري ويمينك. ها لا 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 شنو يساري ويمينك حتى نتواجه. ما جاي نتواجه. تعاي وين نتواجه؟ وين تعاي دوديه ملتويه. تعاي ادبسز يلا تعاي يلا يما لا الله عليك سقفي انت لو بيش خير تجيني فالورانت ما تجيني هنا. وش على اساس اني هنا شلوني دوك لي اختاره. عاشو ربي كفو بس تخيلي ساعة قلتيني ها حتى تعرفون يعني اللي احد يعني متستنوبه حاليا. وش وين لحظة انت صرتي قريبة مني ما ادري تدرين. في عندكم مستوى لا ما عاد. انا ما تموتين انتحر يكرم الله انتحر. مو قديش كلش متفشلاني. قبل شوية شقيتهم شق بحسابي والله. حساب غيث فيه لعنة والله بس جبت حساب غيث رأسا بلعن. تعي راح اشقك. تعاي اشو انتي شو اسمه. ترى والله مو بشار. ترى سكتي ادخل زينة ذاك الواحد. والله اليوم راح اكت لك كهتن خرافة يهم بيه. يا الله والله اليوم ضحكني غير انه اني يعني انه انت كلش فاشوتي تقتليني. ها انا اسفه بس يعني انا هاي اللعبه ما العبها. تركتي كمبرتي حضنتيها للحاويه. ها اي طبعا موت راح اموت والله راح اموت. طلعي من الحاويه طلعي مليت طلعي. يلا بالميد هنا اكو يا نكسي والله عبالي الحيط يعبر عبالي فلا راعي. شلونك ضلعتي؟
تعال توشا فعلا ترى توشا نوب، ترى توشا نوب، اني همتين مستنوبه يعني. تعال ترى توشا نوب. يما لا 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 لا. ويو تعال ويو وي ويو. انا بعرضي صعدت لي من فوق الجبال. ستي لا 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 لا. بس تعال بس تعال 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 بس تعال بس تعال تعال. تعال لك ماستر. تعال ماستر. جالسة اريد يا اليكسي. كنت خربتي قدرت الريلود مالتي ولا لا؟ ليش تغلطين؟ ليش تغلطين يا اختي؟ ليش؟ ما جاي يفتهم. ليش الغلط عاع؟ وي طلعتي دوشة راح اجي اقتلك ها؟ هذا شوي تدوسين علي بعد؟ اقلك لا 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 لا. والله راح اجي اقتلك. ايدي يمي راح القاها. وين انتي؟ يمكن غيرتي مكان شوي ما ادري. يكرم الله غيرتي. يعني راح استسلم. اوكي اخذي الجيم. يلا اخذي يا اسطورة. طول عمرك. وينك؟ مو تبغين يجي جهة واحدة؟ وين دا تفترين؟ ها جهة واحدة صح. تعال وينك؟ تعال يوكليخ. لا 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 بس لا تعوفوني الكرسي. لا تطلعين من الكرسي رجاء. لا تشخصني. احنا نلعب هاي اللعبة. بس وينك؟ اني ياتني. وينك؟ طيب ايدي يلا اقول لك لا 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 وين جاي؟ لحظة بعد ما مخطوط. لحظة طلعي تدري واحد يحمض علي. طلعي العباس مو حساسيتي، والعباس مو حساسيتي. بعد حمضي بعد يلا منا ضلعتي. شوف والله شو تعال شاقت يا هواي. انا ما احب اشم. شلون الهيد شوت؟ ما احب اشم ما احب اتفشل بعدين. يلا وينك؟ يما يا شوف اشياتك. قاعدة فرحتي فضح القروش. ايدي ايدي. يلا يلا تجيبها ولا تفوز والله. يلا خلينا على الشاشة. انتظري ما جبتيها. خليها هي خلاص دمشتك. انتظري وقت خير. يلا والله يلا واو Red team victory. يلا منا فيكتوري. متأكدة؟ فيكتوري. بس قولي لي متأكدة؟ فيكتوري. بس قولي لي متأكدة؟ اي بلو تيم فيكتوري. صار راح اجي لا خلي اسوي ميوت. لحظة خلصينا لحظة عليك الله يتخلصي. نحاول بالو شنو هسه؟ 1v1 بالو. يلا 1v1 بالو. يلا فان 1v1. يلا تعال. يا الله هناك الحكي يلا شو نسيت. لحظة يلا 1v1 بالونت. بس مو تبكين ها.
لا ما ابكي. يلا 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 يلا. يلا لا انت يلا يلا شتي يلا. بتخافين؟ اكو اوه تحدي. تحديد لك ياسر. هسه جيت ياسر من سديت. باكر باكر. ها وصلني. ربك خليني اشوف من يجيب هنيه اللقطة مال سنايبر ببجي. اي مال القمزة وترمين. بربك خلينا نسوي هيك. ليش ما طلعت سديتها؟ ما انا مسديتها بس ما ادري صارت هيجي سودة يعني. يلا باكر بنيتي باكر. قلت ماما شقتني كلش يعني يا ببطني. تعال خلينا نلعب رسم لما تحدث والد. تعال يلا يلا يلا. كان اسم الرسم كان اسمه بارتيو. تعال يلا خلينا يلا نسوي سيرفر سوينا. رومز. بس شلون اغير اللغة؟ ايدي. يلا يلا العربية. يلا يا روحي. لا يلا جديات وينها؟ والله سجاي سوي ايش فيك؟ يلا بسرعة. خرب يلا عربية. شنو يعني ليش الرقم 17 16؟ روحي ليش بدي روحي خليني ادخل ليش بحسابي وشوف شو اسوي بيك. بإحساسي. حساب مو قد ما قلت حساسية. ها أنا لازم أشوف التعليقات. والله ما أقدر منها أجرها. أوه أقدر. خرب عرضة ايش قد شو اسمه. طلعت وش ايش بالكاميرا ونفر الكاميرا على توشي. والآن الكاميرا على توشي. يلا سويت وينك؟ سوي البث من يلا وقت. اي والله دي جون. لازم شو اسمه. يا الله هذا اللي عيب. حتى هنا ماكو مستويات. يكرم الله ماكو مستويات. أرنب خلي أرسم خلي أرسم خلي أرسم خلي أرسم. خلينا نلعب. خلينا نلعب. إذا تخبيتي له ما ترسمين عدل يجي ايش طاير. بوسه بوسه. ترى شنو هو حلق يعني شنو هذا؟ طاير رفيشتي ترى جايبت بحرق. اعطيني شنو. يلا هات شنت. روحي ليش روحي ماكو مستويات. روحي يلا ماشي. وشنو حدثت الفال حدثت يمك. لا بعدها. شو هاي؟ شو هذا؟ لا شو هذا؟ خوخ حرف تأسأس والله. لا بيصير. بس ماكو يعني ماكو مشمش بشعر ماكو. مو شكشك. مو شكشك يعني. أخي اللي قفت التفاح. ليش ما تجيك بالكرز؟ لا هذا شو اسمه نسيت اسمه. هذا مو كرز. الله بالو شنو هاي؟ هيجي فقاعات هواي حمر. يا الله شو اسمه بالله خليك اكتب على هذا.
نسيت كان روحي دراحي يلا. ولا اجتي الرسمة اللي اريدها. يا الله والله اس والله. صدق والله. بالبيت لا ما يصير توشة ما يصير. شنو تلميح؟ تلميح توشة كلش واضح. توشة اي مال تكريتي فضلات خري. يلا بعيني 3 صعبات اقول كان مالية. يلا هل قد هالكمامة هل قدها. لأن أشياء مصفطة هنا أنا. وهنا أنا شنو هنا مراية أشبيه إذا قلت هنا مراية كده. أوكي يا هاي توشة يا معودة. شنو هاي؟ فشي تخلني هنا بملابس وما أدري شنو شو اسمه بالعامية. ثاني لا هات يلا سويت ليش انت؟ تو بعد دوسي. يا بدي طيري والله خلف الله علي. ماشي عشان راح ارسمها. شو هلا ايه اقول لك اقول بس لسان طلع لسانه. شفه ما طلع لسانه. اي هاي لعبتي. شنو هاي؟ اوكي فشي يشبهني. بس ما غلطين. دوكفي شنو هاي الشباب؟ دوكفي روحي يشبهني دراحي والله قلت لك. يلا حبابة خلينا رسمه حبابة لا تحزرين رأسنا اوكي. خليني رسمه. تبي راح اكتبه. لا وربش لا. اقولها شلون مطي اسمع والله ما عبالي شو اسمه. ما يصير والله جاي ارسم. يلا والله انت الارنب والله. شيء لا ودا مضرب امشي مو جايين المضرب. امشي نو بوي امشي هوش بين شو اسمه فشي سخيف. ايزي بابا ايزي رد مستويات. شو اسمه ايزي
يلا بينا فزت عليك. يلا بينا. اني فزت. تراني فزت. خلا اني فزت. اني والله. شنو انت فزتي؟ اني فزت. ما ادري من هذا اليوزر، نسيت. مو احنا ثلاثنا يوزر. اس فول. لا مو اي انتي والله. 134. اي والله انتي. خوش. من الشغله بس خليه. شنو هاي؟ قبري. شرف شرفي. هالسبيك. شلون اوضح الشرف؟ يلا شوف شو مبينه. اقول صدق تحكي عن بيني؟ كل شيء مبينه والله. هي شنو هي؟ ها. شلون كتبتها؟ شوف صدق بس ثاني. اني هو زفيف طلعت هسه. شنو؟ شنو هاي؟ توت توت. لا. باع باع باع. تخيل هاي شي طلع لي قدامها هيجي. هاي شنو هاي سكي. شيخ اعتبر. قاعد شي يسمونه اقول لها. جاي افصل كل ساعة عنك. راح تعرف وياها هاي شنو؟ راح اعرفها. عواد. تعرف ويا شنو هاي؟ والله منا. خوش عليك. يلا. انا ارسم الجهة. ايزي. تحكين؟ ندور مستويات احنا بابا. وتحكي؟ والله قمت اشك بنفسي اس والله. والعباس اس. هذا ما شو اسمه. مال توم جيري. على شرط. هلا اجتي لعبتي. اقول لك ايش فيها يا الله. ها يلا لك رسمته خل ارسم. والله ما ادري. والله ما ادري. ما ادري. خالديتش. اوكي. طباخ شنو اسمه الثاني؟ طباخ شنو اسمه الثاني شباب؟ لا ماكو هيك غش. ماني عارفه ما نعرفه هو شنو. اوكي هذا الجو شنو هذا الجو. عاش سرير عاش.
ها معود. وجرسم ايدي. اوكي اوست رسمي يلا خوش. لحظة اكو شلون يرسم؟ يلا وجاينا مضرب بعدنا ما مسوين. يلا خلاص من جاي نخليك روحي تكمل رسمة الثانية. يلا اوكي اوكي. لا ما اقدر اخلي هاي. يلا لا جديات حسن خلي اوكي هذا ايش يصير بيه ايش يسمونه باي. ايدي شنو هاي؟ انجنير هي ها فيش عاد ماني كزت شغل شغل شنو فولو يلا راحوا لعبة كل شيء متفق وياك اليوم. وانا ربط بشيل ايش فيك؟ اخ ظهري قام يوجعني. ايدي بثيك صاير ممل. راح نكمل شغلنا احسن من الرسم مالتش. تكيت شنو وين؟ تكيت لا هيك ماكو شي. رجال قلبك على راسي على راسي على راسي. هلا بعدك ها تحتها يلا. ايدي يلا اقول يلا 1v1 بيبي. يلا بس شوي ندق راح اطلع. اوكي لا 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 والله نلعبها شو اسمها ديث ماتش لو TDM. اي TDM. لا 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 ما مستعدة اني اندق. اي انا هم مستعدة ندق. خطيب درجة جاي ينامون حبايس اللايف جاي ينامون وانا صحت عادي. ناموا ماما شقتني. مباراة الموت. فاندل بكيفنا. فاندل وراها شرف. كل الاماكن لو بس المدو مد خليها متداونة. يحق لك التباهي إذا حققت أول عملية قتل. يبدأ القتال. الضوء الأخضر للاشتباك. جهزوا الأسلحة. لا يقول يلا مشينا مو خليته شو اسمه. يابا شو هالكذب هذا؟ فين جيتي؟ جيتش من البداية هسه جاي الميد. والله ضيعت ايمي والله. تعاي يوم ها راحت الهيل علي راحت الهيل للقن. وي واو ايش فيك بابتي مريضة نفسية لو شنو؟ فيك عيا حمد ما شايفه؟ لا والله كلها مدري ما شايفه. لا والله ماكو غير حمد يا حمدية. تعاي هو راح تجي منا. انا اتوقع هنا راح تجي. شبيك بابا شبيك؟ يس 1 2 3 4 5 6 7 بلا حموضة بلا حموضة بلا حموضة. اوكي لا تشاقين. 8 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20 21 22 23 24. في خرا وينك؟ روح ليك
بيعيه يا حبي. دلعونه شنو دلعونه؟ طب انتم همد. انا متأكدة راح احط عيني بظهري، متأكدة. وينك؟ كميت. أنا مو يقول لي دائما، يقول لي ابن الحلال ليش اسمه؟ لا تقطعين السلاح بس هي دودة. لا مو المفروض على الأقل بتقطعين السلاح مو على كلهم. لا مو أداء، أنا جاي انتبه إنه أداء أقطعه من بعيد شو اسمه؟ إيه؟ من أقطعه بعيد يصعد زايد. 1 2 3 4 5 6 7. بدي اجرب هاي السالفة مال تقطعين السلاح، بدي اجربها هسه. هي ما يصير تقطعين، لو تنزلين ايدك كلش لا تقطعين. لا لازم اقطع، شلون؟ كايدة تحكي لازم تقطع. اي بس لازم تعوفين فترة. لا صعبة بدون تقطيع. لا قطعي، اسمعيني قطعي بس عوفي يعني فترة على مود يرجع السلاح يستقر. أنا خرطومة باي هاي تقطع، شفتي من قطعت ايش صار فيه؟ لحظة خلي اخذ الهيل، معودة. اي ايش فيك؟ 120. ولا مشتيني دلعونة، شنو دلعونة؟ تعاي معقولة تكمبرين النكسة؟ وين؟ لا يا ايدي هاي وين هي؟ وين هي؟ انا جاي اطشها والحسين والعباس انا جاي اطشها. ها فور فان. والله فور فان. اخ يابا فيك والله تحمضين. هاك تحمض. تمت إزاحة العقبة. طبعا اللوطة بايعتنا. وينك؟ يا بدك يا خري. 1 2 3 4 5 6 7 8. شنو ما عرفتين. فصل النت يا أخي. صبرك ارجع البيت لا تكفيني. ها؟ وصلني النت، صبرك ارجع البيت. ما عرفتين شنو اللي تقطعين هسه، خلنا نفتهم. يلا ارجع طبعا منين قطعتي اشتريت خريه. ترى انا كلت خريه يعني بيقول قتلتك. فصلني ها. ما اتحرك ودا قتلك، صرت بطلة العالم. رامبو عاش. يلا ايش تلعبين نفسنا بهاي الدنيا، والله هسه تدعيونا والله. يا نكسي بده يفصل يابانيا. ها اليوم ال 1v1 والله بيها بانيا. احنا ليش نلعب واحد ضد الثاني؟ احنا كيف اتفقنا من احنا صغار؟ يعني والله متفقين ما حتلعب ضد الثانية. ها انا قلت ايش مجال صعبة هاي. قول ليش النت جاي يفصلني. ها ما جاي يقدر.
امشي خلينا نعوف هاي 1v1. كنا جايب طني يا خايف في الموضوع. انت بعد ايش تلعبين؟ ترى ما عندي نت ثاني، ما عندي نت جد والله ما عندي نت صدق كذب. ما عندي نت يا اخي ترى، ما عندي نت يا اخي ترى. ما عندي نت انت قاعد تحركين. والعباس ما عندي نت، والعباس ما عندي نت. ايش بيك؟ يعني شو سوى؟ شو ادوس يعني؟ لا ما عنديش نت. ما عندي والله، اللي جاي ارجع. ايش بيك؟ ما عنديش نت. حلو.